مرحبا بكم، أهلا وسهلا، صحة شربتكم الناس الكل، أهلا بتلامتي، ومش اللي ما نعرفهم واللي ما نعرفهمش. يا سيدي مرحبا، تشوفوا في تسمعوا فيا ولا لا؟ إذا كان تسمعوا فيا اعملوا لي سينيال على الأقل باش نحس بكم اللي موجودين معايا. هاي يا سيدي، شكون موجود شكون مش موجود؟ هاي مرحبا، منتهى عسلامة. هاي سي سارة، مرحبا بيك بنتي. هاي واش شكون آخر؟ هاي سوار عسلامة، صح شريبتك؟ رحمة، تسمع فينا ولا لا؟ هاي نور موجودة معانا ولا مش موجودة؟ هاي لا مرحبا، صح شريبتك؟ هاي نور، قعدت شكون عندنا آخر؟ هاي رحمة موجودة؟ قدس عسلامة، تسمع فيا ولا لا؟ أهلا وسهلا، مرحبا. هاي سيدي مرحبا بكم الناس الكل. جست باش نتستي الحس، ما نشوف الصوت معاكم، نحل لكم ميكرو نجرب. شوف سارة بكري ما شفتهاش. عسلامة يا سارة، شوف لي الميكرو بتاعك. اهلا وسهلا، صح شريبتك يا سارة، مرحبا. تسمع فيا ولا حسك واضح؟ حس واضح ولا مش واضح؟ اي باهي، تري بيان، ميرسي. باهي، هاكا الميكرو محلول عندكم يا جماعة. تو اللي يحبوا يشاركوا معايا باش نحل لكم ميكرو الناس الكل، ماذا بيا. نشوف قدس، يمشي معاك الميكرو ولا؟ اي سي بون مسيو سافا. السلامة، مرحبا. عسلامة، باهي، صحتك؟ هاي يعطيك الصحة، اش بنتي؟ ما باهي. رحمة صافا، يمشي الميكرو؟ اي سافا مسيو ميرسي. هاي ميرسي، تري بيان. منتهى، سي بون عسلامة تسمعني؟ مسيو. وي سلامة مسيو بنتي، اسمع. مرحبا. وينك؟ هاي صافا، الحس واضح، تسمع فيا انت؟ قول لي. ريقل. اي مسيو هاي نسمع فيك. باهي، تري بيان، ميرسي. نور صافا؟ يا نور، تسمعني نور؟ هاي شوف الميكرو يا نور، باش نشوف، نعاود نشوف نور، تراه ما يجري. باهي، شوفوا لنا يمشي ولا ما يمشيش الميكرو بتاعكم ولا لا. هذا يخدم. صح شريبتك. صباح سماح، اي صح سيبك بنتي، مرحبا. باهي، يعطيكم الصحة. محلولة كان عند الناس كل الميكرو، تحبوا تدخلوا معايا ماذا بينا أن تكون الحصة حية أو صفاء شقينا الفترة، أمورنا واضحة، الناس كل نكونوا فايقين بحول الله، ونحاولوا نعديو سيونس باهية. واللي حاجة مازال ما شافهاش مش مشكل، سي با غراف، ديجا فرصة باش نسبق شوية. إن شاء الله تكونوا كل وصلتوا فرد نيفو اللي واصل لنا فيه السيرية هذه، باش نجموا نخدموا الناس كل نكونوا نخدموا على نفس الخدمة معناها مع بعض. بون، السيري ديجا مش عارف أنا شفتوها توا ولا هبطناها بكري خاطر هي من الصباح. هادي قدامنا هنا عندنا 3 exercices à faire نسهروا عليهم الليلة. عندنا ce sont 2 exercices d'étude fonction، فهمت؟ وعندنا exercice على dénombrement. باهي، هذايا خاطر ديجا هذه هي لا بارتي بالنسبة للسيكسيون كل. هذاك علاش. باهي، مانيش عارف اللي وصل لحاجة وصل لها واللي مازال هذاك حاجة أخرى مش مشكل، نعطيك شي فرصة أخرى نشوفوا معاه. باهي، ويا منتهى عندك حاجة صباح؟ لا. هاي جرب. ميرسي. هاي باهي سيدي، on va commencer donc par l'étude de fonction، وبتدخلوا انتم معايا نسألكم وتجاوبوني اذا حاجات نعرفوهم نعملوا رابيل، اذا كان نسحقوا في حاجات نعملوا لهم رابيل et ainsi de suite. باهي، on va commencer par un exercice ماهوش صعيب من البكل، c'est un exercice moyen اللي هو exercice fonction. ديما لي فونكسيون بولينوم بصفة عامة تكون ديما ليتود تاعهم تكون أخف شوية من لي فونكسيون الآخرين. Alors, on va commencer par l'exercice 1. Dans cet exercice, vous avez la fonction de troisième degré, elle est f de x égale x au cube moins 3x plus 3. Le but, c'est d'étudier cette fonction et de tracer sa courbe. بعد باش نزيدوا حاجات اخرين بطبيعه الحال في الاخر نتاع l'exercice. On commence par la question الاولانيه هي étudier les variations de la fonction f. question كيف هذه كيفاش تكون la réponse alors. عندكم تو الحكايه ذي. نحسبوا الاكستريم نشوفوها كاين بوزيتيف ولا نيجاتيف. بعد نقولوا بروبورسيون معناتها الباز نتاع ليتود، الباز تاع ليتود فارياسيون هو لا ديريفي، هكا لا ولا ديريفي. صح؟ وي. ومن بعد ابارتيغ دو لا ديريفي باش نشوفوا عندنا لي فارياسيون تاعنا. واي سي بون، اون فا كومونسي دونك. اهم حاجه هي الكالكول دو لا ديريفي. نبداو دونك اكزرسيس، on va écrire donc هنا exercice 1.
vous avez la fonction f de x égale à x au cube moins 3x plus 3. Cette fonction qui est fonction polynôme, donc elle est définie sur toute R, d'accord, où elle est dérivable continue, ainsi de suite, la fonction polynôme. On va dire tout d'abord f est dérivable. Elle est dérivable, cette fonction, sur R. Et à quoi est égale sa fonction dérivée? On une fonction dérivée f' de x. باش واحد يكون عنده مشكله في الكالكول de la dérivée. خاطر الباز تاع لي فونكسيون هو لا dérivée. اعطيني 3x carré moins 3. واحده وي تسنوني لحظه كل ما بعضكم هكا ما فهمت شيء. لو انا دو طون طون نكلم شكون هاي اعطيني مثلا نور اعطيني الديريفي تاع الفونكسيون هذيا 3x carré moins 3. صحيح 3x carré moins 3. باهي كمل معايا نور. اون فوا عملنا الديريفي دونك شنو نعمل تو؟ On s'annule. Voilà, on cherche les valeurs qui annulent la dérivée. صحيت. Donc f' de x égale à 0. هذه équivalent باش تعطينا deux solutions. صحيت. x est égal à 1 ou bien x égale à moins 1. يعطيك الصحة. طيب هيك نعملوا une fois عملنا هذا نجم نعملوا le tableau de variation. باهي. باش نحطوا dans ce tableau de variation. moins l'infini ال x ل f' ou le f de x. صحيت f'. F. On va mettre f de x اللي حاجتنا به. Moins l'infini plus l'infini, les deux valeurs qui annulent moins 1 رد بالكم تغلطوا بالemplacement تاع لي بوان، ما تحطوش بوان بالغلط، ما تحطش الان قبل moins 1، كل شيء يجي يمشي يذيع على فوت معناها واحد دير اتونسيون من غير ما يشعر. alors la dérivée قلت لي s'annule في moins 1 s'annule في 1 للسينيوم positif au dehors des racines. باهي entre معناها à l'extérieur donc هنا مش شكون positif. داخل بالطبيعه مش شكون négatif. Très bien. Alors les variations croissante, décroissante, croissante. Croissante, décroissante. Oui, elle est croissante. Très bien. Ben, les images. Il faut remplir ce tableau. نبداو باش نبداو باللي ليميت صاك. نحسبوا لي ليميت. Le nombre de plus au degré, نمشيو في f de x. limite في moins l'infini de f de x هي fonction polynôme. Donc ناخذوا le monôme de plus au degré, donc c'est-à-dire le x au cube nous donne moins l'infini. Donc on va mettre moins l'infini هنا. كاملوا فرد مرة en plus l'infini. En plus l'infini تعطيني plus l'infini. كيف خاطر x كوب تعطيك donc même signe que x donc plus l'infini. هاي اعطيوني لي زيماج بربي مثلا عاونوني شويه في الكالكول. اذا كان عندكم قدامكم كالكولاتريس ماذا بيا عندكم قدامكم ورق تحسبوا معايا خاطر الاكزرسيس نخدم فيه مع بعضنا تو نخدم فيه معاكم. مثلا باش تحسبوا لي اف دو موان 1 اف دو 1 وكل واحد يحسب حاجه ما يستاهلش. موان 1 égale 5 اف دو موان 5. اذا كان واحد غلط ولا حاجه قولوا لي معايا انت معايا الكل. هذه 5 صحيحه موافقين عليها داكور. اف دو 1 égale 1 f de 1 est égal à 1. Donc, ce sont les extrémums. On l'appelle les extrémums de la fonction f. Voilà. On a terminé l'étude des variations de la fonction f. On a complété ce tableau. Donc, on passe de la question à l'étude de variation. Donc, on passe de la question à l'étude. لحظة استنوا لي لحظة. donc هنا je passe. question اللي بعدها هي deuxième question. Premièrement, petit b, montrer que le point I est un centre de symétrie. Donc عندك I de coordonnées. On passe premièrement petit b. هاي سيدي عندكم انا باش ناخذ اي. دونك قبل ما نعمل هذا باش ناخذ واحد منكم مثلا مش عارف شكون انا مثلا. الاستاذ جانا ضيف جديد في فراس. مرحبا. اذا كنت تسمعني ولا لا فراس نزيدك نشوف معايا ولا لا. فراس تسمع فيا ولا مش تسمع فيا؟
مش مشكل جو سيبوز يسمع فينا سي فراس اذا فما حاجه ولا شيء قول لنا. هاي سيدي دراه هاتيني ذكرنا سي مثلا او سمعنا سي فراس او عندك ميكرو بتاعك محلول يا فراس انت دخلت مومون جو سي با مثلا قدس هاتيني ايش معناها سونتر دو سيمتري كان تعرفوا ترى ذكرنا رابير خلينا نفكروا جماعه كل هاي اللي ما عنده اللي عنده مشكله هكا وصافا ما عنده ما نحب هذا واحد يحشم راهو الناس كل نشاركوا مع بعضنا راهو سالت قدس ما نجمتش مش مشكل تعدى واحد اخر راهو صافا قدس تفهم فيا وتسمع فيا ولا باهي نشوف واحد اخر نشوفوا فراس سلامة سيدي فراس تعرف تبينوه سونتر سيمتري ولا ما تعرفش؟ لا لا ها لا نسيته انت نسيته باهي نشوف نقول انا هاي لحظه مش كل مره نشوف واحد انا وندور عليهم بالواحد. رحمه ذكرنا رحمه سونتر سيمتري او ما عادش يتكلموا سيدي ريت كي تبكشوا بساعات يا جماعه عندي هاي سيدي هاو تو مش نقول انت عشان تعدى شكون شوف اللي شوف منتهى عندك صباح اي لازم تكون اف دو 2 ا موان اكس ايكال دو بي موان اف دو اكس باهي ماشي معك لحظه ناقصه حاجه شكون يقول ليش ناقصه يا جماعه ساره لازم 2 ا موان 2 ا موان اكس عندي دو اف صحيت بون سوار تسمع فيه الميكرو نتاعك محلول ولا مسكر مين سوار ترى قول لي هلك ميكرو سوار شوف جرب سوار الو تسمعني سوار ترى شوف سوار هذا يدك كاوراك ولا خرجت جمله بون هاي نمشي ونرجع مع البقيه نتاعنا هاي منتهى نعاودوا نرجعوا مع بعضنا ترى رابير قلت لي كي ناخذوا نقولوا اي ناخذوا ان بوان دون لو كا جينيرال ا بي est un centre de symétrie وقتاش de symétrie à C de F si seulement si شنو هما الكونديسيون اللي لازم نحطوهم 2a moins b moins f moins x يا ربي appartient des deux f 2a moins x لازم قبل كل شيء نقولوا quel que soit x appartient des deux f قبل il faut que 2a moins x appartient des deux f هذا الشرط الاولاني ومن بعد f de 2a moins x هاي شكون جات معنا ملكه مرحبا سحر جات على السلامه نشوفوا معكم ملكه ما عندكش ميكرو ما فهمتش انا كي باهي نكملوا نرجعوا نواصل الساعه سيدي قلت لي من بعد شنو نعملوا f de 2a moins x égale à 2b moins f de x فوالا ولا نعملوها بلس f de x égale à 2b تكون اسهل في الكالكول دون لا براتيك نعملوها هكا نهزوها ل f de x لهنا تولي اسهل واضح très bien هذا ce qui concerne le centre de symétrie on va l'appliquer à l'exemple اللي عندنا لهنا قال لنا le point i de coordonnées في l'application i de coordonnées 0,3 هذا باش نبينوه centre de symétrie alors اول حاجه باش نبداو premier point on a qu'est-ce qu'on a كمل معايا منتهى انت بديت quel que soit x appartient لازم نقولوا moins x appartient des deux f قبل moins x نقولوا quel que soit x appartient شنو الدومين دو لا فونكسيون تاعك اللي تخدم فيه r بالطبيعه بولينوم شنو الدومين تاعو r فوالا quel que soit x appartient à r on a 2a هنا في الكام تاعنا 2a هي 0 donc 2a moins صحيح معناتها تولي moins x appartient à r déjà الكونديسيون الاولى رومبلي الكونديسيون الثانيه اش باش نعمل تو تولي f de moins x plus f de x قداش لازم نلقى 2b معناها 6 قداش لازم نلقى 6 فوالا هاي جو رومبلاس انا في الكالكول هايك الاف نتاعنا جو رومبلاس هنا بار موان اكس ونشوف كيس كون فا تروفي معناها مش تولي لي لا اله الا الله محمد رسول الله معناها تولي لنا موان اكس au cube moins 3 fois moins x plus 3 plus x au cube moins 3x plus 3 فما simplification ولا فماش فما moins هذيك وهذه مش تولي هذيك moins 3 هذيك تولي 3x moins 3x صحيح وش يقعد في الاخر 3 plus 3 اللي حاجتك بها انت 6 اللي هي 2 fois 3 اللي هي 2b معناتها فوالا نعملوا كونكلوزيون ماذا كونكلوزيون i
de coordonnées 0,3 0, 3 est un est un centre de symétrie. centre de D'accord. symétrie. Très bien, صحيت هذاك صح يا منتهى. C'est un centre de symétrie pour la courbe CF. باين لحد الان هكا سي بون. هيا اللي معايا انتم اللي نقول له تكلم ما يسالش، راهو تكلموا نورمال غالط صحيح ما يسالش حتى واحد لا يشوف فيكم، راهو نسمعكم كان انا هكا نسمعوا بعضنا الناس الكل بطبيعه الحال. بون مانيش عارف اسكو السوار اكيتي ولا لا، ديجا كان معنا مش معنا. سحر جات تو، مرحبا سحر شريفتك يا سحر، تسمع فيا سحر ولا؟ يا بالغيث الو جاوبني مثال حتى بزينك. السلامة ساعة شريفتك يا بنتي. يا اهلا وسهلا. اهلا باهي ميرسي. نتعدى شكون اخر ملكة جاد. هاي نشوفوا ملكة اذا كانت تسمعنا ولا لا. ملكة باهي نشوفوا لها الميكرو يا ملكة. ساعة شريفتك. صحة شريتك مسيو. اهلا وسهلا مرحبا بك يا ملكة. عايش. باهي سيدي وقت تدخلوا كي نسألكم تجاوبوني. باهي الو عندي شكون الكل. اي ساعات راح من ايدك التليفون ولا حاجه اللي في ايدك. هاي نبداو نخدموا قاعدين نخدموا. فوالا شوف فيك راهو مشغول مش نشوفش راهو. تري بيان دونك نمشيو للكاستيون اللي بعد. جو باس او كاستيون اللي بعد. كاستيون 2 كاستيون سي بليتو. premièrement سي اش فيه الكاستيون premièrement سي يقول لنا donner une équation de la tangente TACF en I tangente. Étudier la position de CF par rapport à la tangente T. Mais, ici, équation de la tangente والposition. شكون يحب مثلا يزيد قبل ما يتكلم يجاوبني على السؤال هذايا باش ما تدخلش فوضى. علاش هكاك نحب ماذا بينا يا سيدي. ايكواسيون دا تونجونت. طيب سواء تسمع فيه ولا هاك هزيت ايدك الميكرو. عندك بروبليم دو ميكرو لازم تكتب يا سواء انت في الكاستيون اذا كان عندك بروبليم دو ميكرو. باهي شكون قاعد يدخل فما كان باش نقعد نخدم انا الليله مع متهاك هاو اخي. الناس كلنا نشاركوا بعضنا. يا ولادي شكون اخر ابار. هاي صار تفضل. ايكواسيون دا تونجونت ذكرنا فيها باش نخدموا ايكواسيون دا تونجونت بوان اي. تفضل يا ساره. تي y ايكال اف بريم دو شنو؟ x moins 0 x plus f de 0. تري بيان بلس اف دو 0. باهي عندك اف دو 0 حسبتها ولا؟ اف دو 0 تيجا اف بريم دو 0 قداش؟ حسبناها تو احنا اف بريم دو اكس قداش لقينا اف بريم؟ صحيت اف بريم دو 0 باش عندنا موان 3. دونك هنا نمشيو لينا في الكالكول moins 3x plus 3x ou f de 0 est 3 moins 3x plus 3. Ça c'est l'équation de la tangente. On va كمل ça. La position تو عشتنا بالposition f de x moins y. صحيح. Position de CF par rapport à la tangente. Il faut étudier le signe de la différence. On cherche f de x moins équation de la tangente moins y. يعني f de x moins 3x plus 3. Le calcul châtena. X au cube moins 3x plus 3 hein plus 3x moins 3. صحيت. هاي من الاخر شباب X au cube. باهي très bien. هذا كل ça va être simplifié. Il reste que x au cube. هاي وتعرفوا السين de x au cube هو celui de x. x au cube هي بيدها x هكا ولا même سين يخدم هذا كي يبدا امبير. دونك اش نعملوا تو؟ نعملوا تابلو سكون ابيل تابلو دو بوزيسيون هكا ولا؟ واصل يا ساره انت بديت تكمل. alors شنو نحط في التابلو هذايا؟ s'annule في 0. صحيت سانول في الزيرو نحط هنا هذا زيرو. هنا باش نحطوا الاكس. هاي نجم نحط اكس كوب اللي طلع لنا هكا ولا؟ ولا انفيني بلس لانفيني غادي كالكولي Signe de A à l'extérieur, signe de A. فوالا سين هذه ما فيهاش صحيح. هذه ما فيهاش اكستيريور. هذه خاطر هذه فيها اكس كوب هي بيدا اكس دغوات وغوش فيها. ادغوات signe de A هي اكس كوب دونك بوزيتيف ادغوات واغوش سي نيجاتيف. يلا فازي يعطيني البوزيسيون باش مش نكتب هنا نحط اغوش. Voilà, 1, 2. en dessous. اي معناها شكون فوق تي ولا سي؟ تي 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 هي شكون او دوسو وسي دو اف. هاو كتبت لكم تي الفوق وسي لوطا. باهي وفي ادروات العكس اللي سي اف وهنا تي.
وهنا اش باش نحط هنا كاسكون با ميتر هنا في الوسط اش نحط ساره غادي Le point I. اللي هو الانترسيكسيون نورمالمون نحطو سي دو اف انتر تي اللي هي لو بوان صحيح لو بوان اي اللي هو دو كوردوني قلت لي 0 3 صحيح تري بيان ذاك هنا هذا سكون ابيل لو تابلو دو بوزيسيون دو لا كور بار رابور ا سا تانجونت هنا كان نسالكم سؤال هنا يجب مسألة واش انا هنا اما كنت نجم نسالكم كو بوتون ديدوير انتربريتي غرافيكمون لو ريزولتا شكون عطيني الانتربريتاسيون تاع الخدمه هذه الاي بوان دانفليكسيون صحيح فوالا خاطر لا كورب كانت او ديسو ولات او ديسو دو لا تانجونت انا كنت نجم نعمل غمار خاطر الكورب تعدات التانجونت نتاعها كانت تحت التانجونت ولات الفوق واحنا البوان دانفليكسيون لوغسكو لا تانجونت ترافيرس لا كورب هذاك بوان دانفليكسيون كنت نجم ناخذ remarque on peut remarquer que I هذاك est un point d'inflexion كنت نجم نسال عليه ما سالتش عليه اما تو حبيت نعملها comme remarque c'est un point d'inflexion vu que la tangente traverse la courbe ولات au-dessus ou au-dessous voilà très bien يعطيكم الصحه عداو الكيستيون اللي بعد اللي هي traçage de la courbe نعرفوا donc هنا pour tracer la courbe يلزم qu'est-ce qu'il faut mettre pour tracer la courbe فما حاجه لازمنا نخدموها راه نسال مثلا ملكه مثلا نبدلوا شويه نوعوا شويه اعطيني ملكه شي لازم نعمل نصور كورب étude de branche صحيت عندنا هنا في الانفيني بالنسبه للبولينوم يلزمكم تعملوا ليتود برونش من غير ما نقول عليها لازم باش تعملوها ليتود برونش الكيستيون هذه ايش معناتها ليتود برونش ملكه كمل واصل نعملوا limite lorsque x tend vers plus ou moins l'infini de f de x sur x نعملوا زوز في الاصل كل كابه واحده مي احنا تو نعملوها لي دو على فوا نتاع الاف دو اكس سور اكس اللي هي شت لنا في الكام تاعنا هذايا بلوز موا لانفيني دو اف دو اكس sur x carré صحيح باش تعطينا اكس كوب سور اكس اللي هي تعطي لنا اكس كاري صحيت اللي هي تطلع لنا اي بلوس لانفيني باهي اذا كان لقينا بلوس لانفيني كيف هناك شنو هي الانتربريتاسيون باش تقولوا Une asymptote à la direction. لا ماشي asymptote ني با اون asymptote صحيح شكون قال لي برانشه قدس رحمة رحمة هاي صحيح واصل يا رحمة شو نقولوا هنا؟ c'est F parabolique de direction OJ. صحيح branche parabolique de direction OJ au voisinage de voisinage de l'infini c'est-à-dire le plus ou moins l'infini voilà donc le comportement de la courbe au voisinage de l'infini معناتها في l'infini الكورب مش تعمل كيفاش مش تمشي مش تمشي في l'infini هذاك اش معناه donc une fois عملنا هذا vous allez tracer dans un repère orthonormé la courbe باش مش تحطوا في الكورب هذيك اول حاجه qu'est-ce qu'il faut mettre وقالك tracer la courbe هنا هذا le point I باش نصوروا la tangente عندنا l'équation تاعها moins 3x plus 3 نصوروا la tangente في البوان هذا كيفاش نجم نصوروها هي الكويفيسيون تاعها موان 3 كيفاش نصورها يا اما ناخذ دو بوان ولا كيفاش اي باش نعملوا نمشيو بواحد على اليمين ونطلعوا بثلاثه واحد معناها نصوروا الفاكتور نمشيو واحد على اليمين ونطلعوا قداش 3 في الحاله هذه باش نهبطوا خاطر موان 3 الكويفيسيون باش نهبطوا موان 3 باش تهبط هنا موان 3 دونك باش تهبط ومن بعد اون تراس لا تونجونت باش اون با تراسي لا تونجونت هكا مثلا la tangente T في البوان هذاك باهي عندنا هذيك لا تونجونت une fois صورنا لا تونجونت T il faut placer نرجعوا للتابلو دو فارياسيون qu'est-ce qu'il faut mettre il faut placer les extrémums عندكم deux extrémums عندكم le point 1 de coordonnées قداش 1 le point 1 de coordonnées 1 هذيك عندكم 1 de coordonnées 1 1 هذيك وعلى الاخر moins 1 5 moins 1, 5, il faut la placer. C'est comme ça, on a 1, 2, 3, 4, 5 par exemple. Là, vous allez placer le point moins 1, 5, comme je connais là. Bah, l'allure de la courbe, il est croissante, puis décroissante, croissante, ainsi de suite. Donc, voilà, l'allure de la courbe, je connais là. C'est à peu près. Donc, on a tangente. Bah, tangente maintenant, bah, je vais les croissante.
سي بريسك هكا مي هذه ابري صورتها لكم هكا على ما مي انا هوني نصورها لكم هنا صورتها لكم افيك اللوجيسيال نوريكم كيفاش لا كورب دونك مسطره هنا هي لا كورب اللي هي بالاحمر لا فونكسيون اف غادي نصورها كيما تشوفوا هنا كل شيء موجود فوق منها vous avez la tangente هذايا la tangente في البوان اي de coordonnées 0,3 انا مقبل غلطت في البوان اي صورته 0,1 هو 0,3 هذايا سي لو بوان اي فهمت هذه لا tangente تي en ce point là اللي هو سي ان بوان دانفليكسيون هاو كيفاش تشوفوا البوان دانفليكسيون شوفوا لا كورب تكون تحت التونجونت بعد تولي فوق التونجونت elle traverse هذه لا tangente هذا لي دو اكستريموم البوان هذا البوان دو كوردوني 1 1 تشوفوا الكورب اللي بالاحمر هذيك هي لا كورب دو لا فونكسيون اف نتاعكم سي لا فونكسيون اف سا كاتب عليها سي دو اف فوالا مريقل هكاكا سي بون نرجع دونك لليكزارسيس نتاعنا بون هنا البوان هذا علاش غلطت فيه خاطر صورت البوان اي غلط البوان اي دونك عشان باش نحيها انا تبعتي لا كورب فيو اللي صورتها لكم قريت حسابي انا صورتها لكم باش تكون كونستركسيون اكزاكت باهي تري بيان نمشيو تو الكاستيون كملنا الكاستيون الاولى اون فا باسي كاستيون 2 نمشيو كاستيون 2 باش نعطيكم اون دوزيام فونكسيون اللي هي باش تكون عندها علاقه بالفونكسيون اف نشوفوا كيفاش نربطوا لي ريلاسيون انتر لي دو ناخذوا لا فونكسيون g de x définie par x au cube moins 6x au carré plus 9x plus 1. Ben, je vais t'amener les simplifications avec petit a. Vous allez essayer de vérifier que g de x égale f de x moins 2. Non, ما تسحقوش باش واحد مشي يتدخل باش نحسبوا f de x moins 2 لازم تطلع هي بيدا g de x. D'accord. Donc c'est de simples calculs. On va calculer f de x moins 2. On chauffe. باش تطلع لنا نحسبوا f de x moins 2 معناها تولي لنا x moins 2 au cube 3 fois x moins 2 plus 3 يا سيدي تراه عطيني واحد منكم يمل عليك البرودوي ريماركابل تاع الكوب برشا خاطر يقولوا لي في البرودوي ريماركابل تاع الكوب راهو تاع البويسونس 3 x au cube moins 3x au cube مش هكا مش هكاك ايوا بعيد من هكا خفيف هكاك حيه فوالا fois 2 carré ما لسه مش طياره بشويه خلينا نكتب معاك دونك اكس او كوب باش تنسى بروبليم دو ستيلو باهي دونك كيما قلنا هنا باش ناخذوا اكس او كوب قلت لي هاي بعد موان شنو 3 x au cube fois 2 3 اكس كاري 3 اكس كاري فوا 2 هذا ايش يطلع هذوما 3 اكس كاري فوا 2 تولي 6 اكس كاري يمشي بعد هي برا واحده plus 4 fois 3 4 هاي معناتها دوك هذيك هاي معناها 2 اكس امشي 2 x بعد في الاخر moins 2 4 2 au cube ومن بعد moins 3x plus 6 plus 3 ce calcul شو يجيب لنا يجيب لنا x au cube moins 6x au carré عندك 12x moins 3x 9x وعندنا moins 3 plus 9 ça fait plus est-ce qu'elle est égale à g de x ولا voilà est égale à bien avec g de x هي نفسها est égale à g de x très bien ben هيك on a montré ça هاي السؤال تو اللي طلبته انا باش طلبت كيستيون طلبت منكم déduire la courbe de G à partir de la courbe de F عندها علاقة بالسؤال هذا هاي comment vous allez déduire ça ترى des questions petit b هاي فما يجي شكون يحب ديدكسيون يعمل ديدكسيون هذه ترى نور تفضل يا نور هاي واحد برك يتكلم نور هاي تفضل La courbe de G est une translation du courbe de F par un vecteur U tel que U égale à 2i. صحيح فوالا خاطر هنا اش صار هو صار اكس موان 2 الاكس وخرت بزوز 2 لكن هنا خاطر هنا صار اللي في وسط الاكس اف دو اكس موان 2 هذايا ديجا معناتها الاف عامله روتار بموان 2 لا كورب جي البوان تاعهم كلهم سون روتاردي دو 2 زي كلهم تاع اكس موان 2 دونك نقولوا لنا سي كو لا فونكسيون لا كورب دو جي هي سي لا ترانسلاسيون alors de vecteur 2i de la courbe C de F. Maintenant, la courbe C de F, on va la déplacer de 2i pour obtenir la courbe de G. Translation. Très bien.
Donc, comment j'obtiens la courbe de G par la translation de 2i. Alors déjà, c'est que la courbe de G, elle va être translatée de 2i. كيفاش تصير الحكايه؟ بون اذا كان لا كورب انا ما غلطتش فيها لهنا بتاتر فيها شي فوت خاطر انا صورتها رابيدمون هذه توا على الطاير من قبيل شويه. هذه لا كورب صحيحه هكا ولا غلطه؟ معايا ترى لا كورب هذه او صحيحة عملت ترانزلاسيون باغ دوزي. ترانزلاسيون دو دوزي معناها دوزي يفو لا ديكالي لهنا. هذيك برك غلطة. دونك هنا هو البوان صحيح. الكورب ماهيش صحيحه معناها هذه لازم تطلع لفوق شويه لا كورب باش تولي صحيحه. لالور دو لا كورب كوريكت. هذه ترانزلاسيون اخرى جمله كومبليت ماهيش دوزي. هذه ترانزلاسيون عامله دو هبطت مشات دوزي وهبطت دوجي. ترانزلاسيون اخرى هذه جمله. دونك لا كورب هذه ني با كوريكت معناها نورمالمون لازم تتصلح والتصويره الصحيحه كيفاش لازم تكون؟ لازم تكون فوق هنا لازم هذا الفايتر ديكالي لهنا هذاك شويه لهنا هكا ولا شاك بوان الفايتر ديكالي دو دوزي. شاك بوان هذا البوان هذا يمشي يولي لك شويه دوزي يمشي يولي هنا البوان هذا يمشي يولي قريب لاس. دونك معناتها لا لور دو لا كورب لازم تكون هكا بريسك. هذا يمشي يكون هنا هكا وهذا يمشي ديكالي دو دوزي شويه هنا هكا نورمالمون هكا من بعد تكمل دوزي هكا. اذا كان بيجي لا كورب كوريكت هذه تولي هذه في الاصل هذه سي دو جي. هذه لا ترانزلاسيون دو دوزي وتولي الاخرى هذيك غلطه مصورها انا. سي با كراف هاي اونسيان نعرفوا كيفاش نعملوا لا ترانزلاسيون. باهي اون باس الكيستيون اللي بعدها. troisième question باش ناخذوا لا فونكسيون هاش اللي هي فونكسيون كيف عندها علاقه راهو بالاخرى مي تشوفوها كيفاش مشات لا ريلاسيون انتر لي دو. هذه لا فونكسيون هاش دو اكس on va l'écrire. Question 3 احنا توا. Troisième question. Petit a, j'ai طلبت. Montrer que delta d'équation x égale à 1 est un axe de symétrie. ترى ذكرنا شويه سحر راهي يفيق معنا. ترى ايش معناها ذكرني في الاكس دو سيمتري سحر؟ كيفاش نقولوا الاكس دو سيمتري؟ Quel que soit x appartient au domaine de définition de la fonction, 2a moins x appartient au domaine de définition. نذكر الناس الكل مع بعضنا سحر واحده راهو. Quel que 2a soit x moins appartient de f, il faut que 2a moins x appartient à d de f. Ouais, شو الاخر؟ 2a moins x, f de 2a moins x égale à f de x. f de 2a moins x لازم تكون égale à f de x. Très bien. Ben, on applique في l'exemple اللي عندنا هنا على الفونكسيون هاش تو. في l'application تاعنا باش نعملوا دلتا d'équation x égale à 1. هذه à démontrer اللي هي axe de symétrie pour la courbe C de H. هكا ولا؟ Alors, axe de CH. Axe de symétrie pour la courbe C de H. Alors, شو لازم نعمل؟ راه à démontrer. نبداو باش شنو هو الدومين تاعها لا فونكسيون هاش هذيك؟ Polynôme. ماهيش بولينوم على فكره خاطر فيها فالور ابسولو ها. دونك ماهيش بولينوم مي ما عندهاش كونديسيون فيهاش حتى كونديسيون هذيك. لا. ما فيها حتى كونديسيون. دونك الدومين سي تو تير اون با دو كونديسيون. تشوفوا معناتها اكس كاري فالور ابسولو ما يقلقنيش وهذاك دونك وهذا القيم تاعها بولينوم. دونك الدومين تاعها ماشي تاع تو تير ماهيش غاسين مش كوسيون دونك تي تو تير. الوغ الكالكول دونك باش نعمل تو كان باش نبداو نحكيو ترى باش نقولوا كيلك سوا اكس ابارتيان ا ار. On a 2a. 2a هي 2. 2 moins x appartient à r. باهي هذه كونديسيون فيريفي. شنو نعمل تو من بعد؟ جو شيرش. كمل يا سحر ما ترقدش. بعد وقت في عقلك. H de 2 moins x. جمعتين راح عادي دبرها بالنوم بعد. ايوا نعملوا 2 h de 2 moins x. Il faut la calculer. شو زعما تطلع؟ اللي قلت لي لازم تطلع h de x هكا ولا؟ باهي تري بيان. h de 2 moins x هات نعوضوها غادي مش تطلع لنا. نعوضوا الاكس ب 2 moins x تولي عندنا 2 moins x moins 1 au carré valeur absolue de 2 moins x moins 1 بعد moins 3 fois 2 moins x au carré plus 6 fois 2 moins x et plus 2. باهي نواصل كالكول طويل شويه. هذه اش تجيب 2 moins x moins 1 au carré. Je ne vais pas la développer مش نحسبها كهو
تولي لي 1 moins x au carré. وكيف كيف الفالور ابسولو تولي 1 moins x والاخرى هذاك جو في لا ديفلوبي تولي 3 وعندك برودوي ريماركابل غادي جو ديفلوب البرودوي ريماركابل هذاك يعطيك 2 3 وكاري 4 خلينا نضربها طول ف 3 بربي ديفلوبمون ديريكت ما نقعدش نضيع في شويه دونك شو الليله معناتها كل في كل هذه الاخرى 4 قلت تولي لنا 12 من بعد 2 زافي يعني 4 اكس avec سيني موان والموان برا تولي بلوس فوا 3 دونك 12 اكس ومن بعد في الاخر اكس كاري فوا 3 موان 3 اكس كاري جو ديفلوب هذايا بلوس 12 موان 6 اكس بلوس 2 باهي الوغ هاي معايا تو السطر الاخراني كيفاش باش نعمل السطر الاخراني هذايا هذه 1 موان اكس او كاري على فكره هي نفسها اكس موان 1 او كاري كي تعملوا ا موان بي او كاري ولا بي موان 1 او كاري سي لا ميم شوز في الكاري معناتها هذه هي نفسها باش تولي اكس موان 1 au carré كيف في الفالور ابسولو valeur absolue de 1 moins x ولا x moins 1 c'est la même chose باش ترجعها x moins 1 باهي عندكم simplification هذه moins 12 وهنا plus 12 شي تاعها وزوز يقعد لنا moins 3x au carré شنو الاخر plus 6x عندنا صحيت هنا plus 6x وقعدت 2 وحده plus 2 اللي هي نفسها تيقال a h de x وهكاك on peut déduire conclusion ماذا ناخذ conclusion delta x égale à 1 est un axe de symétrie à C de H. Quant à la courbe de H, à C de H, elle va être symétrique par rapport à l'axe avec delta. La courbe elle est symétrique. Mais question اللي بعد سألت شوفوا الكاستيون اللي بعد اقراها مع بعضنا الكاستيون اللي بعد عطيتكم هنا exprimer h de x en fonction de g de x lorsque x appartient à l'intervalle هذا 1 plus l'infini معناتها الفونكسيون h هذه مشات عندها علاقه بالجي في الانترفال 1 plus l'infini الوغ شو باش نعملوا الاولاد هنا تراه قولوا لي عايشكم تراه هاي سيدي راهو ايوه عندنا بروبليم صحيح تتنحى مشكله الفالور ابسولو لازم تتنحى هاي عندي شكون جديد معنا هدير ما شفتهاش عسلامة يا هدير كان الميكرو محلول هكا ولا يحب يشارك معنا شكون قدس الميكرو محلول ولا مسكر ترى قدس تسمع فيا ولا نشوفوا الميكرو نتاع قدس محلول ولا مسكر يا قدس محلول الميكرو هاي تو دخل مش من بكري مسكر ما نجمش مسكر اي صافا هاي تو شارك معنا كيف في راس محلول الميكرو ولا مسكر فراس تسمع فيها نشوف فراس هاي امريكي ما شارك معنا سي فراس راهو بيسالش باهي هديد هذه معنا هديد الو يا هديد تسمع فيها ولا هديد راه عامل تسيني على الاقل بيدك خلينا نشوفك تسمع فيها ولا لا هذا برشا شكون عندهم الميكرو مسكر كيما توسيوار ما حبتش مش بروبليم دو ميكرو هديد باهي هاي سيدي نرجع مع قدس انا تو يا قدس كيفاش باش نوريو اللي الهاش دو كومون اون فا اكسبريمي هاش دو اكس على دو جي دو اكس واحنا اون فا ترافاي سور لانترفال 1 بلس لانفيني هاي ما نسحقوا زعما تابلو ما نسحقوش حتى ولا المو نجمو نعملوه ما يسحقش ولا اكس موان زون ديريكت اي فوالا خاطر انت مش تقول لي تويكا في كاستيون هذه في كاستيون بوتي بي معناها لوrsque quel que soit x appartenant à l'intervalle 1 plus l'infini اي مش تقول لي valeur absolue de x moins 1 quoi égal على اكس موان 1 صحيت هكا حاجتي انا كنت تقول لي هذه يزي ما تسحقش تابلو خاطر حاجه سهله هي ونا با بزون باش تعمل تابلو باهي دونك الفالور ابسولو مشكلتها تحلت دو كوا تيغال الوغ هاش دو اكس في الكا هذايا باش تولينا تو الهاش دو اكس اكس قداش تولينا اكس موان 1 او كاري فوا الفالور ابسولو نبدلو بالاكس موان 1 معناها باش تولي اكس موان 1 او كوب هكا ولا وي موان 3 اكس او كاري بلس 6 اكس اي بلس 2 باهي ومن بعد on développe هذا كل ouais x au cube je développe tout ça تولي لنا x au cube x au cube plus x moins carré 3x au carré
plus 3x. معناتها سي امبورتون لي كوب هذوما باش تكونوا تعرفوهم راهم مهم باش واحد يولي فيزا بلو رابيد. ايوا في الاخر moins 1 au cube moins 3x carré plus 2. باهي تو سامبليفيكاسيون شنو نلقاو؟ هنا moins 6x اكس او كيوب واحد هذاك باش تقعد على اكس او كيوب. moins 3x carré, moins 6x carré. moins 6x carré. هاي plus 9 plus 2 plus 9x plus 2. Plus 1 عاد عندك moins 1 plus 2 plus 1. هاي ترى si je compare ce résultat par rapport à G. هنا égal à x. معناها est égal à G de x bien sûr. Donc تلاحظوا اللي h de x هي نفسها G de x. G de x في l'intervalle 1 plus l'infini. 1 plus l'infini. Donc sur l'intervalle 1 plus l'infini la fonction h هي بيدها la fonction G. هاي بعد ما نكملوا نواصلوا le tableau de variation de C. Dresser le tableau de variation de h. de h حاجتي التابلو دو فاريسيون دو h. اي تابلو دو فاريسيون دو h كيفاش باش يكون؟ باش نقعد نعمل في الديريفي زعما حسب رايكم باش نعملوا له الديريفي مره اخرى؟ ليه نفسه تاع جي اللي ديجا عارف تاع جي. لا عاد هو نفسه تاع جي فين وانترفال بلس لانفيني صحيح. من بعد السيمتري اكسيال يقولوا لي السيمتري اكسيال تبدل الفارياسيون ولا ما تبدلش؟ تبدل ترى هما بعضنا ما نحبش واحد يقول وهو مش متاكد 100%. كي تعملوا فارياسيون هكا مثلا نعطيكم كورب هكا هذايا لاكس دو سيمتري دلتا. اذا كان كورب مثلا كرواسون ديكرواسونت كي تعملوا السيمتري شو تولي بارابور ا سيت اكس هذايا ويمشي يولي السيمتري نتاعو شو يولي هكا لهنا مثلا السيمتري نتاع هذا شو يولي السيمتري نتاع الاخر شو يولي هكا لهنا معناها شجره لها الكورب هنا كرواسون ديكرواسونت هنا شو ولات سيمتريك تاعها décroissante. اي دونك اسكو لا شونجي دو فارياسيون ما بدلتش. دونك لا سيمتري اكسيال qui يبدا عندك داكس conserve x égale à a ne change pas les variations là. كيما لا فونكسيون بير فونكسيون بير ما تبدلش فارياسيون كرواسون ديكرواسون تقعد هي نفسها. وقتاش يبدل فين وقتاش يبدا عندنا شنو هما لي زيليمون دو سيمتري اللي يبدلوا لك الفارياسيون؟ تبدا سيمتري سيمتري سنترال مثلا تكون هكا كورب هكا باغ سيمتري سنترال مش يولي لك هكا سيمتري سنترال معناتها كرواسون ديكرواسون تولي كرواسون كرواسون معناتها تقلب هذيك اوتوماتيكمون. باهي مثلا تنجم تكون من النوع هذاك تبدل لك الفونكسيون. ليسونسيال في الكام تاعنا هنا كو سوا يا اما نعاودوا مش تعاود تخدم الديريفي تلقى روحك معناها ما عملنا شيء شنو الانتيري نتاع ليكزارسيس كان مش تعاود من الاول مي في يفو اكسبلوتي لو فيت اللي هي جي دو اكس في الانترفال 1 بلس لانفيني وهي عندك اكس دو سيمتري هكا ولا تلقى عندك في الاخر تابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون هاش دونك هي سيمتريك. وي الكورب اكس كاري مع الاكس نتاعها اكس ايكال 0 ملو تكون ديكروسونت بعديك كروسونت فاش بالنسبه ل اكس كاري انا كي خدنا طلعش نحكي بمقلوب لك انا سيمتري سنترال اللي ما تبدلش والاخرى اللي تبدل. صحيح عندكم الحق. هذه خلينا نثبت لحظه اي سي فري يعني سيمتري مثلا بارابول هذه هكا السيمتري اللي هنا تولي هكا معناها كونسونت تاع تبدل. قلت مش نقول ما تبدلش نقول تبدل الجمله يتبدل خاطر هي سي فري نوصل كيفاش حتى انا مقبل صورتكم اكزامبل وعطيتكم الانتربريتاسيون بالعكس خاطر كيفاش نصور الاكزامبل كيفاش صورت لكم صورتكم الاكزامبل هكا هذا لاكس دلتا سي فري كرواسونت ديكرواسونت الكرواسونت هذا باش تقلب يولي ديكرواسونت هذا كرواسونت يولي ديكرواسونت والكرواسونت اللي من غاديش يولي هابط تتقلب. انا قصدي هنا قلبت بون ديزولي هنا عطيتكم الانتربريتاسيون بالعكس معناها نعملوا بالعكس. دونك اللي تكون كرواسونت تولي ديكرواسونت وتكون ديكرواسونت تقلب تولي كرواسونت. فوالا هذاك بالنسبه للسيمتري ولا السيمتري سنترال اللي هي ما تبدلش سيمتري سنترال ما تبدلش. باين نرجعوا من التابلو دو فارياسيون دا فونكسيون هاش كيفاش باش يكون. ناخذ تابلو ناخذ السين تاع جي في 1 عاوش ناخذوا لهنا بعديك عكسوا في هنا عندنا الان اللي يفصل بيناتهم هكا ولا 1 بلس لانفيني باش تاخذوا لا فونكسيون تاعكم هي لا فونكسيون جي. كي نرجعوا للفونكسيون جي هي في الجرافيك بتاعها لا فونكسيون جي فونكسيون زرقاء هذه في الانترفال 1 بلس لانفيني هذا
La fonction G هي هذه décroissante croissante. هتكشي الفالور وعملنا ترانزلاسيون احنا هنا كانت 1 ولات في 3. 3. هذايا معناها décroissante بعد croissante. دونك كيف لهنا ما نجمش نحط. بون خلينا ناخذ لهنا هذايا الهاش بريم بعد باش نكتبها لا فونكسيون هاش بريم. حاجتي بهذايا في هذايا السيباراسيون تاعهم البوان اللي يفصل لي دو انترفال موان انفيني بلس انفيني. باهي هنا جوسكا 3 قلنا فونكسيون الديريفي سانول غاديكا تكون ديكروسونت ومن بعد كروسونت. هذه هي الهاش. دونك هنا ديكروسونت كروسونت. عندنا هاش دو 1 اللي هي هاي ليماج دو 1 هاش دو 1 اللي هي 5. il faut la mettre نجم تحسبها هي بيدا جي دو 1 هاش دو 1 هنا 5. l'image de 3 l'image de 3 est égale à 1 عاد تبلاصيتها دونك هنا 1 والبلس لانفيني هذيك سي بلس لانفيني. شطر الاخر تو هاي سيميتري وين مشى اللي ترى موان 1 تاع 3 هذه وين تلقاها وين مشى اللي هنا Moins 3. موان 3 ما توليش موان 3 هذاك كتاب سيميتري بارابور à l'origine par rapport à l'axe OI تولي لك موان 1. اما السيميتري نتاعها بارابور هذا مشى لي موان 1 خاطر هذا لاكس سيميتري على فكره نصور لكم هكا لاكس سيميتري وهذا ça c'est l'axe x la droite هذه l'axe x égale 1 دونك السيميتري نتاع هذا هنا 2 كارو هنا يمشي 2 كارو هنا معناها هذاك قداش كان هنا 3 شولي هنا موان 1 معناها لنا البوان شولي موان 1 لهنا هذا موان 1 شولي غادي سانو لا ديريفي. باهي معناتها لهنا اش قلت لكم انا كي نعمل السيميتري باش تبدل ولا معناتها هنا شولي بوزيتيف والاخرى شولي نيجاتيف هاك. الوغ معناتها شولي لك هنا ديكروسونت وهي ترجع كروسونت. ايوا بون لهنا اون موان لانفيني هذا باش يقعد بلس لانفيني. اما ليماج هذه قداش هاش دو موان 1 تحسبوها بالهاش ولا تعملوها باغ سيميتري تقعد هي نفسها. البوان هذا عندكم الشوا كو سوا تحسبها في وسط الهاش نتاعك غاديك وبيان باغ سيميتري ويمشيو لي بوان هذا كي تعملوا السيميتري نتاعو انت هذا باش يقعدوا نفسه ليماج تاعو هذا قداش ليماج تاعو هذا هو 1 دونك حتى هذا ليماج تاعو باش يقعد نفسه 1 دونك هنا باش تجي هي نفسها ايتيغال 1. فوالا هذا تابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون هاش نتاعنا. فوالا تري بيان. هذايا ليكزارسيس نيميرو 1 اللي خدمناه مع بعضنا. تو نتعداو اكزامبل ان اوتر اكزامبل ديتود دو فونكسيون اللي هو ليكزامبل الاخر اطول شويه ضيعنا شويه وقت مش مشكل سي با غراف. ناخذوا اكزرسيس الاخر exercice 2. هاي ناخذ la fonction f de x اللي هي fonction rationnelle moins x au carré plus 5x moins 7 sur x moins 3. أنواع الدومين شنو هنا؟ R privé. déjà تيتكم الدومين هو R privé de 3 fonction rationnelle هذه. باهي هاي سيدي الكيستيون الأولانية اي R privé de 3 انت كتبت 1. انا كتبت 3 هاي ترى عطيوني ليميت فيسا حاجات سامبل الساهلين فيسا نتاعنا هذيهم هذوما ليميت ان 3 بلس دو اف دو اكس. تطلع لنا ليميت ان 3 بلس ادوات 3 عوضوا فوق قداش شو اللي عندكم ليميت ان 3 بلس موز اكس كاري 5 اكس موان 7 سور اكس موان 3 قداش تطلع الفوق. اللوطه مشوا لي 3 موان 3 تطلع لكم 0 ميم حتى 0 بلس اللوطه هكا ولا الفوق قداش يطلع الفوق؟ موان 1 قال موان 1 صحيتو. فوالا قلت لكم عاونوا شويه في الكالكول موان 1 تري بيان. دونك تطلع موان لانفيني هذه الليميت هذه تطلع موان لانفيني. شنو هي الانتربريتاسيون تاع هذه؟ asymptote verticale. d'équation X égale 3. صحيح x égale 3 asymptote verticale. باهي معايا نمشيو ليميت الاخرى اون بلس لانفيني توا دو لا فونكسيون هذه f de x. هي سي اون فونكسيون راسيونيل. في الراسيونيل اش نعملوا؟ Q degré. صحيح q degré moins x carré sur x en simplifiant les deux donne moins x donc c'est-à-dire moins infini. هنا est-ce qu'on a une interprétation ou là est-ce qu'on peut interpréter? Non.
ما فماش انتربريتاسيون. اذا كانت de même nature l'infini تجيب l'infini pas d'interprétation pour l'instant. باهي نمشيو question 2. Question 2 هذا باش تلوجوا لي على A ou B ou C. Déterminer A, B, C pour que la fonction f de x écrite sous la forme f de x égale ax plus b plus c sur x moins 3. Alors شو باش نعمل هنا؟ اللي حاب يدخل مش مشكل. ايش نعمل هنا؟ اي تفضلوا اي ميساج ملك امشي. حطها الكل x moins 3 واحد المقامات. اي باش نوحد المقامات ساعه نعملوا ريدكسيون ميم ديناميتور. ملك الميكرو ما يمشيش نشوف جوست. سي بون هكا. اي خليته. اي تري بيان يعطيكم الصحه الكل. دونك قلنا لنا باش نعملوا ميم ديناميتور كيما قلتوا لي ريدكسيون او ميم ديناميتور. بون سرور جات على السلامه يا سرور ساعه شريبتك. ما شفتكش انا توا. تسمعني سرور؟ يا قاوت نسمع فيك راني. اهلا وسهلا مرحبا. ساعه شريبتك بابا. اي عساك. اي ديما تدخل بغير ما نقول لك انا هكا امور محلوله عند الناس الكل. اي سيدي دونك هنا خدمه سهله. قلنا باش نعملوا ريدكسيون ميم ديناميتور. نعملوا ريدكسيون ميم ديناميتور. ديمولتيبلي هذايا جد الكالكول شي يجيب لنا تراه نمشيو اكس كاري moins 3ax ايوا plus bx moins 3b plus c. moins 3b plus c. باهي خلينا نحسبها شويه معناتها اش تولي؟ هذيك تقعد اكس باهي بالنسبه اللي فيهم البلوس b moins 3a x هاي moins 3b constante moins 3b plus c sur x moins 3. Identification, je dis l'identification. A égale à moins 1. A égale à moins 1. L'identification, ça nous donne A est égal à moins 1, c'est B moins 3 égale à 5. B moins 3A égale à combien? 5, c'est ça. Hein? B égale à 3B. Moins 3B plus C égale à moins 7, ça est. A est égal à moins 1, je la remplace هنا. هذا A est égal à moins 1 حتى غادي. تعطينا البي قداش؟ 2. بي تيجال 2 هكا ولا؟ البي خرجت. هاي. une fois لقينا البي كمل نعوضوها غادي نلقاو السي. ce qui donne C égale à combien? moins 1. égale à moins 1. Très bien, voilà. يعطيكم الصحة. هذوما A B C خرجوا. A B C. Donc la nouvelle forme donc de f de x. La nouvelle forme f de x تولي est égale. نعوضوهم هذوما ال A و B و C. Elle devient moins x plus 2, moins 1 sur x moins 3. Moins 3. Ben, صحيح هذه la nouvelle forme de f de x حاجتي بها هذه تصلح لي. نمشي تو الكيستيون اللي بعدها. On déduire que CF admet une asymptote oblique delta dont on précisera l'équation. يقولوا لي كيفاش هذه. شكون شي يحكي لي لنا شكون معايا ترى؟ نعملوا limite en x tend vers l'infini de f de x moins x plus 2. صحيت فوالا اكيد فورم هذه خاطر ديدوير هذا اللي قاعد لنا هذايا اللي هو هذاك مشيت له ديما لا فورم لينيير ا اكس بلس بي هي لاسيمتوت اوبليك في التيب هذايا ديكواسيون. Donc, petit b, donc, qu'est-ce qu'on va faire côté? On va chercher la limite lorsque x tend vers. On fait plus ou moins l'infini. De f de x moins هذيك هكا ولا؟ moins x plus 2. صحيت. اللي هي شنو اللي وقتها؟ Limite en plus ou moins l'infini. X tend vers plus ou moins l'infini de moins 1 sur x moins 3. صحيت. اللي هي تطلع قداش؟ égale à 0. 0. خاطر من l'autre tend vers l'infini. صحيت. elle tend vers l'infini. Donc تطلع 0. En conclusion. Asymptote oblique. Conclusion. Donc, l'équation y égale à moins x plus 2. égale à moins x plus 2. Et une asymptote oblique assez. Au voisinage de l'infini. Asymptote oblique, au voisinage de l'infini. Au voisinage في الزوز راهي.
Voisinage fait 12 pour les deux, plus ou moins l'infini. Donc, c'est une asymptote oblique au voisinage de plus ou moins l'infini, les deux. كملوا خاطر السؤال تابع بعضه هو سألنا على ما سألش على البوزيشن. كان سألنا على البوزيشن نعملوا العادة نعمل لا ديفيرونس صحيح سين لا ديفيرونس. باهي اعطيوني الولاد يعيشكم تويك التابلو دو فارياسيون ترى لازمنا كيما تفهمنا في تابلو دو فارياسيون كيس كيل فو اف بريم. ايوا اون شيرش اف بريم دو اكس. اعطيوني باش نحسبوا اف بريم انا اسهل زعما بالبرانسيبال ولا بهذيا؟ بالثانية. بالثانية اسهل. اف ديريفا هو بالثانية هذه اسهل كالكول دو لا ديريفي. اف ديريفابل اف ديريفابل سور سون دومين خاطر راسيونيل بريفي دو 3 اف بريم دو اكس اكوا تيغال كي تحسبوا بهذه اسهل لكم تراه بهذه تعطينا الديريفي نتاع هذا قداش؟ صحيت موان اي وشنو الديريفي نتاع 1 سور اف؟ موان اف بريم سور اف كاري. صحيت موان اف بريم سور اف كاري معناتها الديريفي نتاع ايش تجيب؟ 1 سور اكس موان 3 باش تولي موان وعندك ديجا موان لبرا تولي بلوس 1 سور اكس موان 3 كاري. صحيت وي هذه الديريفي. بون لما حاله يقول قائل هذه لازم نعملوها ميم دينوميناتور راهو في الحقيقه هكا تولي اكس موان 3 اللوطاني باش يقعد تيما بوزيتيف يقعد الفوقاني باش تضرب هذا في هذا موان اكس بلس 3 كاري باش ننشرها طول عاد مش تخليها هكاك موان 6 اكس ولا بلوس 6 اكس موان 9 بلوس 1 معناتها من الاخر موان اكس او كاري بلوس 6 اكس موان 8 ديفيزي بار اكس موان 3 او كاري. هذه هي لا ديريفي كيما شفتوا هنا سا سي لا ديريفي. اي بعد كالعاده باش نعملوا باش نلوجوا السيني. دونك لو سيني دو اف بريم ديبون دو شكون؟ Le signe de la dérivée تاع seconde dépend de ça, dépend du numérateur. هكا ولا شوفوا اللي عندكم الكالكوليتيس قدامكم ولا وقتها سانول الكعبه هذيك. شكون حسبها معكم؟ فما شكون قاعد يحسب معايا ولا لا؟ هاي في الكات. وين؟ سانول في الكاتر؟ في الكات وفي الدو. صحيت فوالا. معناها خلينا نشوف نقولوا نكتب هنا اف بريم دو اكس ايكال 0 ايكيفالون اكس بريم ايكال 4 نقولوا اكس سكوند ايكال 2 هكاك نجم نعمل تابلو دو فارياسيون. باهي حضروا لي لي زيماج بربي كان عندكم الكالكوليتيس قدامكم اكتبوها الفونكسيون في الكالكوليتيس وبالكالك احسبوا لي لي زيماج اللي حاجتي بهم. باهي نعمل تابلو دو فارياسيون اونتر طون. تابلو دو فارياسيون هذا تابلو دو فارياسيون تاعنا عندنا هكا on va mettre هنا عندنا كونديسيون ما تنساوهاش خاطر باش نساو دوبل بار تاع الكونديسيون هنا. دونك لنا vous allez mettre x f prime de x f de x تقول لي سانول في 2 سانول في 4 الكونديسيون هي 3 الديريفي سانول هنا سانول هنا موان لانفيني بلس لانفيني. باهي السيني شحط السيني قلت له على الاكستيريور برا خاطر موان داخل بلس alors les variations décroissantes croissante puis décroissante. يعطيوني يحضروا لي ليميت في الموان انفيني لازمنا نخدموها ساكو. احنا خدمنا ليميت اون بلس لانفيني دونك ليميت اون موان انفيني دو اف دو اكس هي فونكسيون راسيونيل. موان اكس كاري sur x هكا يلا بلس لانفيني بلس لانفيني هنا. هياك لي زيماج حسبتهم لي ولا قداش اف دو 2 اف دو 2 هذه 1 باهي ليميت à gauche de 3 بلس لانفيني عندنا ليميت à droite de 3 خدمناها à droite لقيناها هذه عندنا موان انفيني à gauche ما حسبناهاش à gauche مشيت على بلس لانفيني. خاطر شنو الفرق بيناتهم ما بين الجوش والدروات 3 موان دو اف دو اكس 0 بلس ولا 0 موان 1 sur 0 موان عندنا معناها مشيت لكم بلس لانفيني. باهي اف دو 4 شكون حسبها؟ موان 3 صحيت فوالا هذه موان 3 وبلس لانفيني حسبناها بك لقيناها موان لانفيني. يعطيكم الصحة. هذا يا سيدي سو كي كونسيرن التابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف اللي باش تلحقوه من بعد بالطبيعة بور تراساج دو لا كورب من بعد. نمشيو للكاستيون اللي بعد اللي هي montrer que I 3 moins 1 est un centre de symétrie.
اي واحد منكم تو مقبل خدمنا سونتر دي سيمتري عملنا له رابيل تو ما عادش نعملوا رابيل تو باش نبدا ديريكت لو بوان اي دو كوردوني قداش هو 3 موان 1 غادي مونطري سونتر دو سيمتري يلا فازي شكون معايا تب على الخط يلا معايا على الخط باش شكون بدا معايا شكون يحكي خلينا نسمع يا سيدي شكون معايا ترى شكون 2 fois سرور 3 moins x appartient à D. نحسب ال f de 6 moins x. صحيح اول حاجه شكون نعملوا الساك ما نحبش نقول بالكالكول راهو اول حاجه كونديسيون قلنا صحيح نوريو الدومين هكا ولا شنو الدومين هو ار باش نقولوا اول حاجه نبداو نقولوا بور اكس x appartient à R privé de 3. ديفيرون دو 3 تقصد هكا ولا قلنا اكس ديفيرون دو 3 شو لازمنا نوريو 6 موان اكس ديفيرون دو 3 زاد il faut la démontrer ولا اش نعملوا موان x ديفيرون دو موان 3 صحيح موان اكس ديفيرون دو موان 3 puis on ajoute 6 شولي تولي 6 6 موان موان اكس ديفيرون دو 6 موان 3 اللي هي قداش 3 معناتها دونك 6 موان اكس appartient للدومين هذاك كونديسيون صاي فيريفي نمشيو من بعد لازم نعملوا نحسب اف ال f de 6 موان x بلس moins 2 2 b moins لازم علاش لازم نلقى هذه موان 2 moins 2. هنا في التيب هذايا ديفينيسيون هذه دو بريفيرونس خاطر الاف عندكم زوز انتم الاف دو اكسبريسيون دو اف عندنا الاكسبريسيون لوريجينال هذيك موان اكس كاري بلس 5 اكس موان 7 سور كذا وعندنا لوتر اكسبريسيون الجديده اللي طلعناها اكس بلس بي بلس سي هذيك بلس سي سور اكس موان 3 دو بريفيرونس اذا كان تخدموا هذا في السنتر دو سيمتري تستعملوا لا دوزيام فورم ما تخدموش بالاولى لا دوزيام فورم اسهل لكم في الكالكول وتجيب فيه الريزولتا دونك نستعملوا الفورم نتاعنا الاف دو اكس اللي هي لقيناها موان اكس صحيح تعوض في وسط هذيك شو اللي في الكالكول وقتها هي موان اكس معناتها تولي موان اونتر بارونتيز 6 موان اكس عندنا بلس 2 ومن بعد عندنا موان 1 سور نعوض اللوطانيه تولي 6 موان اكس موان 3 نزيدوها اف دو اكس اللي هي شنو هي موان اكس دونك نحي هذه ساكو لي دوبل موان هكا متمشيش تولي موان اكس بلس 2 moins 1 sur x moins 3. Et oui, une simplification. Je n'ai les parenthèses. Tu vois, les moins 6 plus x. On a plus 2 plus 2, donc plus 4. Elle tu vois, moins 1 sur. قداش هذه؟ هذيك تولي 3 moins x. والأخرى اش عندك؟ عندنا moins x. و2 حسبت هذيك صحيح. moins 1 sur x moins 3. فماش simplification تو. x moins x والموان هذه الاكس باش يتنحاو هاي 1 sur 3 الموان 1 sur 3x وال 1 sur x moins 3 يتنحى هما اوبوزي 3 moins x و x moins 3 سون اوبوزي معناتها اللي تولي x moins 3 كي تبدلها تولي بلس تولي x moins 3 تولي اوبوزي ينحيو بعضهم كاش كي الغاز تمالا في الاخر موان 2 موان 6 بلس 4 حاجتي بها انا موان 2 هذا اللي حاجتي بها لازم نلقى موان 2 بي فوالا يعطيكم الصحه معناها لهنا اي دو كوردوني 3 moins 1, c'est un centre de symétrie. ACF. AC de F. C'est un centre de symétrie AC de F. Ouais, très bien. نمشيو تو. السؤال اللي بعد. شو باش تقول لنا؟ باش يطلب passage. Question. Ça y est, même question. Tracer la courbe de F. Petit b. La courbe de la fonction F. Bon, la fonction c'est une fonction rationnelle. هكا دونك اول حاجه بور الفونكسيون راسيونيل بعد ما نحطوا الروبير نتاعنا اول حاجه نحطوا لي اسيمتوت عندكم زوز واحده اكس ايكال 3 هذيك عندكم اسيمتوت فيرتيكال حكينا فيها فكره 3 هذه اللي هي اسيمتوت فيرتيكال وعندنا الاسيمتوت اوبليك الدلتا اللي هي طلعت موان اكس بلس 2 دلتا هذيك y قال موان اكس بلس 2 هذه الدلتا نصوروها 0.2 مثلا وناخذ مثلا عدد هنا نتروفي دلتا هنا الانترسكسيون تاعها يعطيكم لو سونتر دو سيمتري ديما ومن بعد فو بلاسي لي اكستريموم اللي لقيتوهم من قبيل
باش تلقاو دو اللي ماج تاعها 1 مش هذا اكستريموم هكا هنا، والاخر لقيتوها 4 اللي ماج تاعها مون 3 هكا، ولا هنا 4 مون 3 يجينا هنا. دونك لا ليغ دو لا كورب سي بريسك، طبعا بعد نعطيكم كورب الساعه بالضبط باش تكون بريسك هكا لا ليغ دو لا كورب. هذا هكا باش يجي بريسك هذه لا ليغ دو لا كورب. وانا صورتها هكا رابيدمون، مي هي هي الفونكسيون الساعه. غادي نصورها لكم انا لهنا. لا كورب فوالا، ça c'est la courbe. هي هنا كل شيء موجود هنا. vous allez avoir يعيشكم تراه هي لا كورب كما حكيناها بكري. ça c'est à peu près. هذه الدروات دلتا عندنا لي زيكستريموم 4 avec 4 l'image تاعو مون 3 والاخر 2 l'image تاعو 1 هكا 2 1 هكا هنا، وهذا 4 مون 3 ça c'est le repère اذا كان يعرفوا شويه الريفير او يجي هنا. دونك هذيك ديكالي شويه. والسونتر دو سيمتري هو هذا البوان دو كوردوني الانترسيكسيون تاعهم بزوز 3 موان 1 اللي هو البوان اي هنا لو سونتر دو سيمتري. خاطر هنا هي طونجونت هوريزونتال هنا كيف هذه هنا طونجونت هوريزونتال هكا. دونك هذيك لا كورب لا ليغ دو لا كورب نتاعنا لا كونستركسيون اكزاكت. باهي سي بيان. نمشيو نرجعو للإكزرسيس نتاعنا نواصلو باش نعملو. شوية حس هذيك ناقص شوية حس ثاني. دونك نواصلو لهنا الكيستيون 5 cinquièmement باش نحكيو شوية بالبارامتر تاع ديسكسيون. سوا دي ام droite هذه famille de droite, c'est pas une seule droite. La famille de droite d'équation y égale 2x moins 2x plus m. Pour chaque valeur de m, vous avez une droite. Ça, c'est une famille de droites. Alors, question. Montrez que pour tout m, pour tout réel m, la courbe de f et le droite dm, la droite se coupe en 2 points distincts, m' et m seconde. Alors, pour cela, شكون عنده فكرة تراه كيفاش نعمل l'intersection بين la courbe et cette famille de droite. Question petit a. f de x égale à y. f de x égale à y. يعطيكم الصحة. قالوا لي f de x égale à y. هذا équivalent f de x l'intersection égale à y. Il faut résoudre cette équation. C'est-à-dire équivalence معناها f de x de préférence de la forme principale, elle est moins x au carré plus 5x moins 7 sur x moins 3, et voilà mettre égal à moins 2x plus m. هنا ما تنساوش تحطوا لي هذه quel que soit x appartient r privé de 3. مهم ياسر معناتها السوليسيون اللي باش نلقاوها لازم تكون هنا différent de 3 la solution de l'équation. L'inconnu est x. On va discuter suivant m, mais l'inconnu de l'équation est x. Équivalent. Vous allez développer l'équation. Tu as les moins x au carré plus 5x moins 7. Je développe. Tu as les moins 2x au carré plus m fois x plus 6x moins 3m. Et je regroupe les équations. Je choisis l'équation. هذه نجيبوا les x carré بعد بعضهم. لنا x carré. هذه تولي جيب هذا لهنا. تولي قداش؟ تولي 5x moins 6. تولي لا تولي moins x معناها. moins x. باهي. السلام. ساك هذه تولي لنا moins x moins mx. نجيبوا moins 7 plus 3m égale à 0. Bon, c'est maintenant que tu as dit le carré, moins entre parenthèses 1 plus m parenthèse 1 plus m. هاي عندكم شويه حس عايشكم اللي قاعد يعملوا شويه حس. ماذا بينا كما قلت جبري ما باش مسك عليكم ميكروات راني. الو هاي باهي نواصل. هنا وين كنت انا x moins 7 plus 3m égale à 0. هذه l'équation. هي معايا عندكم نعملوا دلتا. هذه l'équation كما تشوفوها équation second degré. L'inconnu هو x. Donc on va calculer le discriminant
دلتا دلتا كوات ايجال دلتا هي نورمالمون هذه باش تلقى عندها دو سوليسيون شي يلزم لازم لازم دلتا بوزيتيف. لازم دلتا تكون بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف دلتا. دونك هنا لازم نحسبوا تساك الدلتا تو دابور كوات ايجال دلتا بي كاري 4 سي اش معناتها؟ معناها 1 بلس ام au carré moins 4 facteur de moins 7 d'accord ولا moins 7 plus قلت في ديفلوبمون تاع هذا اش باش يجيب لنا تلقى دلتا M au carré plus 2. 2m m carré plus 28 et moins 12m, c'est-à-dire delta égale m au carré moins 10m ايوه شنو الاخر plus 29 c'est ça. هي الدلتا طلعت هكا هذه هي الدلتا. هذا كلي سون سيني باش هاي ولادي اللي عندهم شويه حس بزايد مش عارف شكون هاي نكملوا نواصلوا. راه هذه دلتا كلي سون سيني هذه باش تطلع عندك دو سوليسيون قلنا يلزم الدلتا تكون بوزيتيف. دونك شي لازم نعرف باش تعرف هذيك بوزيتيف فوالا لازم نشيرشي دلتا نتاع دلتا صحيح. دونك نسميوها بتي دلتا جو بوز بتي دلتا اللي هي الدلتا نتاع دلتا c'est-à-dire شو تطلع بتي دلتا 10 au carré 100 moins 4 AC قداش يا ولادي 429 علاش تطلع هذه كلي 100 نحيو منها 4 ها 100 116 اي تطلع هذه 116 معناتها موان 16 كل في كل اي تمام معناتها نيجاتيف. اذا كان طلع الدلتا نيجاتيف ايش معناتها؟ معناتها انا ما عنديش دو سوليسيون. لا معناتها الدلتا هذه بتي دلتا نحكيو لو بتي دلتا نيجاتيف معناتها هذه كالي سون سيني معناتها الام كاري نعمل تابلو سيني تاع ام كاري موان 10 ام بلس 29 هنا ام كالي سون سيني موان انفيني بلس انفيني بوزيتيف سيني دو ا معناتها هذه بوزيتيف معناتها الدلتا. دونك من هنا on peut déduire que delta strictement positif quel que soit m appartient à R. واضح ولا لا؟ طلعت لنا الدلتا بوزيتيف. اذا كان طلع الدلتا بوزيتيف معناها شو عندنا دو سوليسيون ولا لا؟ دونك عندنا ليكواسيون عندها دو سوليسيون. بربي ليكواسيون هذه انا خلينا نسميها ليكواسيون اللي وصلت لها هذه ها هي اللي فيها الاكس سي سا. هاي ليكواسيون هذه هاو نمشي نلونها جمله هاي هنا هكا ليكواسيون هذه خلينا ناخذها بالكوتر كولور هكا ليكواسيون هذه خلينا نسميها مثلا نسميها او ليكواسيون هذه. دونك ليكواسيون هذه عندها بوسك الدلتا نتاعها بوزيتيف دونك elle admet deux solutions x prime et x seconde. شنو هما لي دو سوليسيون هذوما؟ هذا نخرجهم ترى les solutions de l'équation E. X prime à quoi égale deux solutions. Moins b plus racine delta sur 2a. Moins b يعني ايش مش تطلع؟ معناها باش يطلع لنا معناتها m موان ام racine de delta اللي هي racine de m carré plus 2m sur قداش؟ sur 2a sur 2 هكا ولا؟ هذيك m x seconde هي 1 plus 1 1 plus 1 plus racine. Plus racine de m carré moins 100m moins 10m sur 2. باهي يا سيدي شكون قال لكم هذوكم لي دو سوليسيون سون اكسبتي؟ احنا عندنا كونديسيون ولا ما عندناش كونديسيون؟ لازمهم ديفيرون 3 صحيت. شكون قال لكم اللي هذوك ماهمش ديفيرون دو 3؟ خاطر ما نجمش نقول ليكواسيون لانترسيكسيون هي تعطينا 2 بوان ما عنديش الحق. شكون قال لي ما تنجم تكون هذوكم لي 2 بوان دانترسيكسيون صحاح الا ما تكونوا يكونوا هما سون ديفيرون دو 3. معناتها يا سيدي ما لازمكم تحطوهم ايكواسيون تحطوا هذه تيجال 3 تشوفوا اسكو جو بو تروفي اون فالور دو ام ولا لا. لازم تلقاوها امبوسيبل تلقى هذه ديفيرون دو 3 حسب الكاستيون ما عطيت انا تو يلزمني نحط اكس بريم
égale à 3 équivalent. Je trouve une valeur de m qui nous rend exprime égale à 3. Et dans ma fameuse valeur, c'est un point d'intersection de la courbe. Donc, les conditions, elles sont remplies. Maintenant, il faut résoudre l'équation. Il faut vérifier les racines. M au carré moins 10m plus 29 sur 2 égale à 3 équivalent. Je fais l'équation. M plus 1 معناتها تولي لي m plus 1 moins racine carrée m carré moins 10m plus 29 égale à قداش 6. باهي لازم نخرج الراسين وحدها نجيب هذا هنا ونذاك الغادي معناتها تولي لي m moins 5 est égal racine de m au carré moins 10m plus 29. باهي je passe au carré باش نحيو الراسين هذا carré شنو يولي m carré 10m moins plus 10m 25 plus 25 والاخرى m carré moins 10m 10m plus 29 plus 29 شو مشي يجرى هذا مشيت نحاول ولا شق عدلنا 25 égale à 29 impossible donc maintenant qu'est-ce que je peux déduire donc exprime est-ce que peut être égal à 3 donc exprime différent de 3 quel que soit m appartient à r de même نفس الخدمه نستخدمها مع x seconde باش تكون زاده différent de 3 كيف quel que soit m معناها توك نعمل conclusion finale شنو هي conclusion CF inter dm تعطينا 2 points m prime m seconde quel que soit appartient voilà خاطر برشا تلامذة يخدم الخدمه كل يخدم صحيح وكل شيء ما يعملش الفيريفيكاسيون تاع الكونديسيون يعمل دونك تولي الخدمه نتاعو ناقصه سكوند. هذا يا سيدي حكايه السؤال نتاع الكونديسيون هذه تري بيان. نواصلوا مع بعضنا في ساعه نمشيو لل question supplémentaire هي petit b. طلبت الكيستيون petit b. طلبت trouver la valeur de m pour que le triangle A هو 1 0 que le triangle A imprime m seconde triangle rectangle en A. معناها vous allez un triangle rectangle en A شنو كيفاش نعملوا ترى؟ معناها triangle rectangle en A نعملوا AM و AM بريم سكالير تاعهم يقال 0. احسن حاجه خاطر شو يقول لي نخدم شو اسمه بيتاغور كيف réciproque de Pythagore, AM carré, AM prime au carré plus AM seconde au carré égale à AM prime AM seconde au carré Pythagore, ou bien le produit scalaire, وانا من رأيي le produit scalaire يكون أحسن. Donc ناخذوا نقولوا AM prime scalaire AM seconde égale à 0 équivalent. عندنا AM prime نجموا نخرجوا les coordonnées عندكم les coordonnées de A هما 1 0 هذا donc شو اللي AM prime AM prime les composantes نتاعو باش يطلع X prime moins 1 Y prime scalaire AM seconde باش يطلع X seconde moins 1 وهنا Y seconde هذا يقال à 0 équivalent والبرودوي سكالير ما تعرف كيفاش تحسب نسيتوه X prime plus Y معناتها هذا فهذا تولي X prime moins 1 multiplié par X seconde moins 1 هاي plus Y prime multiplié par Y seconde. Y prime fois Y seconde égale à 0, bien sûr. Je fais l'équation. Ben, je développe le calcul. Je te dis comme X prime fois X seconde moins X prime moins X seconde plus 1 plus Y prime ou Y seconde. À quoi tu calcules واحدة فيهم؟ Y prime قداش هي؟ تنساوش راهو الإيكغيك بريم هي بدا ليكواسيون دو لا دروات دي ام معناتها الإيكغيك بريم هي موان 2 إكس بريم بلس ام والإيكغيك سكوند هي موان 2 إكس سكوند بلس ام باش نعوضوهم زاد حتى هذوكم ولكن هنا موان 2 إكس بريم بلس ام موان 2 إكس سكوند بلس ام إيكالا 0. Le développement de l'équation هذا شاتيني لازم يتحسب الكل على بعض. يولي في الاخر اكس بريم اكس سكوند
moins x prime لازم نحطوها بلس x سكوند هكا مع بعضهم بلس 1 وجو ديفلوب لو كالكول اللي من غادي يعطيني 4 x prime x سكوند دي ام moins 2 x prime m بعد moins 2 x seconde m واش plus m carré égale à 0 باهي مش قاعد هنا عندنا يولي عندنا 5 كالكول جاب لنا هنا يولي في الاخر 5 x prime x seconde moins x prime plus x seconde الاخرين moins deuxième ناخذها en facteur يعطينا x prime plus x seconde et عندنا الان مشيت نحها هذاك بشويه 5 عندك هنا plus 1 plus 1 plus m carré c'est ça plus 1 plus m carré égale à 0 ben هاي تذكروا الفورمول تعرفوا لي x prime plus x seconde à quoi égale x prime moins x C seconde sur A. C sur صحيح A. هذه c sur a والاخرى moins moins b b sur a. B sur معناتها هذه c sur a كي ترجعوا ليكواسيون او نتاعكم ليكواسيون اللي قسميتها انا او من قبيل c sur a نتاعها وين ليكواسيون او هي ها هي c troisième sur moins a c sur a هو هذا هي 3 moins 7 sur 1 3 moins 7 معناتها والاخرى moins b sur a هي 1 plus 1 sur 1 مش نعوضوهم في وسط ليكواسيون هذه وتولي لنا الخدمه مريقله معناها جوبتيان انا في الاخر لا اله الا الله محمد رسول الله عوضت نعطيكم الريزولتا فينال حسبته انا الكالكول هذا خاطر باش ما يضيعليش وقتي قداش عطاتني ليكواسيون سويفونت هذه اللي هي موان ام كاري في الاخر هذه تعطينا موان ام كاري موان 12 ام موان 35 ايكال ا 0 طلع عندكم كالكولاتريس رابيدمون عطيوني لي سوليسيون تاعها هي دلتا تعطينا بي كاري 4 سي صافي 144 نحي منها 140 معناها 4 moins 5 moins 7 ايش طلعوا 5 moins moins 5 5 moins 7. 5 moins 5 ou moins 7 donc nous avons bien هذوما les valeurs de m m est égal à moins 5 ou bien m est égal à moins 7 donc pour qu'il soit un triangle rectangle هذوما les deux valeurs يا m لازم تكون يا m moins 5 ولا m est égal à moins 7 voilà هذا يا سيدي question تاع هذايا باش نكونوا triangle rectangle نمشيو question 6 la sixième question petit a soit h la fonction définie par h de x à quoi égale h défini sur R tout d'abord par h de x est égal à f de x si x inférieur ou égal à 2 ben, et la courbe de h admet la droite d'équation x égale à 2 comme axe de symétrie معناتها كي ناخذ دلتا اسمها droite d يقولوا احنا x égale à 2 هو axe de symétrie de la courbe C de H. Ben, je طلبت منكم أنا سؤال قلت لكم أعطيوني l'expression de H de X. شكون يقول لي شنو نعمل؟ معناها l'expression تاعها ل H de X. شكون يطلع l'expression تاع الفونكسيون H كيفاش عنده شي فكرة هاي؟ شاركوا كل صار مثلا وي سيدي. ما هو الهاش دو اكس égale à f de x si x est inférieur ou égal à 2 نحطوها l'expression هذيك ومن بعد كي يبدا عندنا اكس دو سي كي يبدا عندنا اكس دو سيمتري نعرفوا بلي f de 2a moins x égale à f de x نعوض معناها انت تحكي لنا هاش دو 2a قداش 2a هي 4 moins x moins x à quoi t'es اللي هي égale à f de x عليها بون سا ديبون دونك هذيك معناها انت تو شنو هي الاكسبرسيون تاعها هذه ماهيش هاش دو اكس هذه هاش دو 4 moins x اي شنو هي الاكسبرسيون تو هاش
وانت قلت لي الفونكسيون هذه تو صحيح هذه مش تستعملها انت هذه، اما كيفاش نستعملوها ترى شكون عنده فكره؟ تو كما قلت لي انت تحط ايتيغال اف دو اكس هكا وهنا وقتها سي اكس انفيريور ايغال 2 انا حاجتي باش ترها الاخر سي اكس سوبيريور ا 2 ويني Égal f de 4 moins x. صحيت بيان سور مش تطلع ايتيغال اف دو 4 موان اكس سي اكس ابارتيان باش تعمل اف دو 4 موان اكس هي نفسها باش تطلع سي اكس سوبيريور ا 2 هي هذه بيدها بالضبط اف دو 4 موان اكس ونحسبوها احنا بطبيعتنا عندنا الاف دو اكس نتاعنا اللي هي ناخذ الفورم الثانيه اللي اسهل في الكالكول اللي هي تولي موان 4 موان اكس بلس 2 وعندنا موان 1 سور 4 موان اكس موان 3 اللي هي مش تطلع في الاخر موان 4 بلس 2 تطلع لنا موان 2 بلس اكس موان 1 سور 1 موان اكس هذايا بالطبيعه هذه الهاش دو اكس دي اكس سوبيريور ا 2 هذيك هي اللي حاجتي بها هنا دي اكس سوبيريور ا 2 فوالا دونك هذا كيف فالي غوتينيغ هو هذه معناها لا فونكسيون هاش دو اكس في الاخر الاكسبرسيون تاعها اذا كان جو ريغروب تطلعنا لا فونكسيون هاش دو اكس Égal à f de x. h de x est égal f de x كما تفهمنا سي x inférieur égal à 2 est égal à l'expression جديدة moins 2 ماشي moins 2 plus x moins 1 sur 1 moins x x supérieur à 2 très bien هذا بالنسبة لفونكسيون هاش نتاعنا كيفاش نلقاوها الاكسبرسيون تاعها فوالا نمشيو تو سيدي كملنا لا بارتي de étude fonction نمشيو للبارتي تاع دينومبرمون مانيش عارف اذا كان فما شكون قاريها خاطر نعرف فما شكون مازال ما وصلش فما شكون ما بلاش يبدا دونك انا اللي ماشي معايا اللي قراها دونك يجي يكمل معايا دينومبرمون فوالا نمشيو للاكزرسيس هذايا اللي خدموه معنا اكزرسيس 3 Exercice 3 في الدينومبرمون il s'agit de شنو اللي هنا urne لا نمشي نركزوا شويه vous avez une urne qui contient 7 boules 3 rouges numérotés moins 2 1 2 et 4 noirs numérotés 0 moins 1 2 2 alors انا نحضر شويه كذا كالكولاتور باش تحسبوا معايا دي شويه كالكول نصوروا اليورن هنا ناخذ مع بعضنا donc l'urne vous avez la composition de l'urne qui contient 7 en total 7 boules فيهم 3 rouges qui sont numérotés moins 2 1 2 والاخرين 3 4 noirs qui sont numérotés 0 moins 1 2 2 عندنا les numéros وعندنا en total, vous avez 7 boules. Vous avez en total 7. Donc, la première partie de l'exercice, question Loula, on va s'intéresser au tirage simultané de 3 boules. Tirage, vous avez les tirages simultanés de 3 boules. Juste de 3 boules de l'urne, simultanément à la fois. Pour le tirage simultané, qui est de 3 à la fois, il s'agit de combinaison. C'est un ensemble de 3 éléments. Combinaison de 3. السؤال سنبدا نجاوب على les questions تاعنا اذا كان قال tirage simultané il s'agit de combinaison وفي الكومبينيزون on n'a pas d'ordre خاطر dans le désordre on travaille الخدمه هذيك. Alors la première question petit a طلبت هنا déterminer le nombre de tirages possibles. Le nombre de tirages possibles. شكون معايا ترى؟ نكتب le nombre de tirages possibles. 7 cardinal 3. C'est combinaison, c'est 3 parmi 7. C'est une combinaison de 3 parmi 7. On tire 3 parmi 7. Mais la calculatrice, bien sûr, vous pouvez la calculer. C'est là 35 cas possibles. Il y a des comme ça. Eh bien. Ah, ici, il y a des cas possibles. On calcule le nombre de tirages de A. نفصلوا تو مع بعضنا في الاكزامبل الاولاني مش لوجو توا
l'événement, ce qu'on appelle l'événement A, il y a avoir 3 boules de même couleur. 3 boules de même couleur. Allez, كيفاش يكون 3 boules de la même couleur? C'est-à-dire معناتها يا إما 3 rouges ou 3 noirs. صحيت ماشي يكونوا يا اما 3 روج هكا ou bien les 3 sont الكالكولور هو اللي قال كاردينال نسميوه تسمى كاردينال دو ا كاردينال دو ا ولا انا برشا احس غاديك كيفاش يا سرور كاردينال دو ا نلقاوه نعملوا 7 3 3 3 parmi combien عندك انت من الغوج سي 3 3 هكا ولا لي روج اي حسب ما حطينا احنا هاكم لي روج هما 3 سي 3 3 اي ou plus c'est 3 parmi 4 le calcul c'est 3 3 هي 1 c'est 3 4 هي 4 4 plus 1 font 5 تلاحظوا هنا l'ordre n'a pas d'importance بالنسبه للتيراج simultané ما يدخلش l'ordre في التيراج simultané هذا لا ناخذوا l'événement B l'événement B j'ai طلبت هنا B حشتني tirage contient une seule boule noire et une seule boule numéro 2 une seule هنا seule noire une seule numéro qui porte numéro 2 هاي سيدي كيفاش الوضعيه ذيك راه بل التشويش برشا هاي معايا شكون اللي قراها اللي ما قراهاش صار قريتوه هذا ولا مازلت زلنا ما عندي عندك على فكره هاي بس كده انا سي ان قبل الكالكول ما نحبش كالكول صار اهم حاجه قبل الكالكول فسر لي هذايا l'événement هذا une seule noire et une seule numéro 2 et une seule boule qui porte numéro 2 معناتها التيراج اللي فيه 3 كعبات يلزم فيه واحده بركه نوار واحدة نوار وواحدة دو واحدة نامبورت كي ايوا اصلا هما 3 كعبات ساك علاش النوار ما تكونش 2 النوار تكون لي دو كا بوسيبل لي كا بوسيبل كيفاش اول حاجه طلبت منك لازم يكون عندك اون سول نوار تجي هنا تحط لي واحده نوار اي هذيك تقول لي بلو هذا نبدلها اي هذه نوار شنو الاخر زيدوش حاجه لازم يكونوا روج لي دو زوت هكا ولا معناها واحده نوار وزوج اخرين يكونوا روج به تو هذا بالنسبه لي كولور النوار تو التيراج هذا لازم يكون فيه واحده بركه كي بورت نيميرو 2 وي موجوده النيميرو 2 ينجم يكون نيميرو 2 نوار ولا ما ينجمش ينجم يكون نوار اذا كان جاء 2 نوار الاخرين باش يكونوا ما يكونوش دو بار ما يكونوش 2 هكا ولا المهم نون 2 نون 2 اش معناها 2 بار نسميوهم احنا نقولوا 2 بار هنا 2 بار لهنا ني با 2 ou bien autre façon كيفاش autre façon numéro 2 ار دو بار لا لو numéro 2 ما يكونش نوار يكون هكا 2 بار وقتاش يلزم الروج 2 لي 2 روج واحدة 2 واحدة 2 بار واحدة 2 صحيت هذه تكون 2 مثلا وهذه تكون 2 بار لو كالكول تويك توا نبدا في الكالكول يا سيدي نجي للكالكول هنا شكون قاعد معايا في الكالكول معناتها كي نقلبوا الروج نفسهم يتسمى كيف تقلب الروج هذيك الروج باغ من هنا ولا من هذيك سي لا ميم شوز هذاك هما بيدهم تقلبهم ما تقلبهمش كيف نفس الحكايه باهي الوغ لو كالكول تو avoir une boule noire qui porte le numéro 2 donc c'est 2 parmi 4 استناني ساك لا ماهوش parmi 4 على خاطر النيميرو 2 قداش عندك من كعبه نوار انت بورت نيميرو 2 عندكم زوج كعبات نوار دونك تاخذ واحده 1 parmi 2 سي 1 parmi 2 زوج الاخرين تو اللي قعدوا هذوما اثنين باش يكونوا سي 2 روج ونون 2 معناها يكونوا 2 بول روج ونون 2 قداش من كعبه روج هما نون 2 ليش هما كل 3 2 2 هاي هذوما الروج ناحيه 2 هذه ايش يقعدوا هذوما زوز معناها
Et 2 parmi 2. نجي ناخذ هنا سي 2 2. Ou bien plus. تاخذ لي واحدة noir mais n'est pas 2. noir وماهيش 2. هاك. انت عندك noir ومش 2 هذوما زوز. Donc, il s'agit de combinaison. صحيح. Choix, un choix parmi 2 fois. Donc, كعبة بكعبة. واحدة rouge ou 2. Combien de rouge 2? واحدة بركة rouge 2. C'est 1 fois rouge et non 2. 1 parmi. Ah, c'est 1 2. C'est ça. Le calcul هذايا قداش يجيب؟ احسبوا. قداش جاتينا الكالكول هذا؟ قاعدين تحسبوا انتم. ثبتكم بريقلة. كاردينال دو بي يجيب لكم قد 6 هذا. استنى هذايا 2. صحيح هذايا 2 وهذايا 2 فوا 2 وهنا 4 4 plus 2 font 6. Ça va. هذا égal à 6. باهي نمشيو تويك لليفينمون سي. طلبت في l'événement C. طلبت le produit du numéro obtenu est positif. يكون le produit positif. كيفاش يكون le tirage باش يكون produit positif؟ لازم numéro de même signe. يا اما 3 كيف داو 3 نيجاتيف تعمل ياه. صحيح معناتها كيفاش يكونوا لي 3 لازم زوز نفس السين واحدة. يلزم 3 بلس 7 هكا ولا او بيان الا زوز موا او بلوس. زوز موا بلوس. هاي يعطيك مازال فما شو اخر؟ لا ما عادش فما. دونك هاكم باش يكونوا. الوغ الكاردينال سكون ابيل كاردينال دو سي ايت ايغال 3 بلس 7. كومبيان دو بلوس عندكم انتم غادي في الجملة؟ عندك 1 2 5 هكا ولا باش ناخذوا منهم 3 3 parmi 5 ou bien زوز موان وكعبة بلوس. زوز موان هما الموان ديجا زوز باش تاخذوهم 2 فوا واحدة parmi 5. لو كالكول سي 3 5 هي 10 سي 1 5 هي 5 سي 2 هي 1. دونك 5 بلس 10 فون 15. هذا بالنسبة للسي. نمشيو كيستيون 2 هذه. كيستيون 2 باش نبدل التيراج تو. ردوا بالنا شوية. التيراج مش يولي ما عادش simultané. Ça devient un tirage successif. Tirage successif mais sans remise. رجعش. Sans remise de la boule tirée. Sans remise. 3 boules. Tirage successif sans remise. هنا il s'agit de ce qu'on appelle arrangement sans répétition. ما نعاودش معناها الحاجة تثبت ما عادش تتعاود. Donc il s'agit des arrangements sans répétition. Donc les cas possibles الكل قداش يطلعوا petit a. Les cas possibles. قداش arrangements. Voilà. Les cas possibles ce sont les arrangements 3 parmi 7. Les arrangements 3 parmi 7. احسب على روحك قداش قولوا لي 3 parmi 7 معناتها 6 7 fois 6 fois 5 200. باهي هذوما لي كا بوسيبل الكل. بوتي بي راه هذا نفصلوا تويك نحكيو ترى. l'événement D avoir au moins une boule rouge. D au moins avoir au moins une boule rouge. كيفاش معناتها avoir au moins une boule rouge. au moins une boule rouge. التيراج اللي فيه 3 على الاقل فيهم واحده روج. كيفاش يصير الخدمه ترى؟ يا عندنا واحدة روج يا ما عندناش حتى واحدة روج. au moins une rouge على الاقل كعبه روج. معناها تنجم عندنا كعبة ولا 3. يجب يكون كعبه يجب يكونوا زوز يجب يكونوا 3 روج. اما روج واحده بركه ولا زوز روج ولا 3 روج. اذا كان خديت واحده روج قداش يمشي معاها من الاخرين؟ زوز نوار وزو روج يمشي معاها. واحده نوار و 3 روج ما يمشيوش معاها نوار. دونك معناها هذا دي هذاكش معناها او موان اون روج. اما نخدم لو كونترير نتاع هذايا اسهل بياسر.
Le contraire, tu as au moins une rouge. Le contraire, tu n'as aucune rouge. Le contraire, des barres. Le contraire, c'est aucune rouge. حتى كعبش معناتها aucune rouge. معناتها les 300 noirs. Donc, وقتها أنت باش تخدم الكاردينال دو ديش تعمل الحالة هذه. ناخذوا لي كا بوسيبل الكل. 210 نطلعوا منهم تاع الكونترير. 210, le contraire est avoir 3 noirs. Les arrangements de 3 parmi 4. ولا قداش النوار هما؟ 4 هيا كيكا 3 parmi 4 300 noirs. هذا الكالكول تحسبوه قداش يطلع لكم 210 moins ça. هذا بالكونترير. باهي نواصل. الكيستيون اللي بعدها E, ABCDE. Le avoir au plus une boule numérotée 2. Au plus numérotée de واحدة numéro 2 voilà moins 2 au plus une boule numérotée moins 2. معناها au plus une boule numérotée moins 2. ça veut dire معناها يا اما عندي كعبة moins 2 وزوز اخرين ماهمش moins 2 ou bien حتى كعبة لها moins 2 bar moins 2 bar moins 2 bar. voilà بعد بدأ يصير الكالكول هنا ردوا بالنا شوية. الكالكول كيفاش باش يصير الكالكول؟ واحدة moins 2 وزوز اخرين ماهمش moins 2. هنا هنا يساجي ماهوش انسامبل كما صورت هنا باش نفسخها. ماهمش ne sont pas des ensembles mais ce sont des juplés تسماو. un triplé هكا. هذا كيف يتفسخ من هنا. ce sont les triplés moins 2 barres, moins 2 barres, moins 2 barres. Donc, K moins 2, vous aurez moins 2. C'est le calcul. Il s'agit de l'arrangement. Le moins 2, on a moins 2. Donc, 1 fois le prix est moins 2. Non, moins 2. اللي هما 2 parmi 6. وهنا باش نحط بالاحمر il faut multiplier par l'ordre. خاطر moins 2 وقت جات في التيراج الاول ولا الثاني ولا الثالث. Il faut tenir compte de l'ordre. L'ordre هنا يطلع لهنا. كيفاش نضربوا في l'ordre؟ قداش نضرب؟ 3 factoriel sur 1 factoriel fois 2 factoriel. صحيت هو factoriel 3 sur كعبة بركة واحدة factoriel 1 وهذوما كعبتين factoriel 2. Très bien. Ou bien الآخرين تو البقية 3 كعبات كيف هذوما. ماهمش moins 2. معناتها 3 parmi 6. هنا ما نضربش في اللوردر وفي الحقيقه نضربوا في اللوردر فاكتوريال 3 سور فاكتوريال 3 تو معناها عباره ضرب في 1 وهذاك القياس اللي لافير. هذا الاو. نمشيو للاف تويك مع بعضنا. الاف شنو؟ اف هي لو برودوي دو نيميرو اي نول. لو برودوي نول. برودوي نول. كيفاش يطلع هذا؟ انا قلت في واحده زيرو. لازم واحده منهم تكون على الاقل واحده زيرو. احنا قداش عندنا من زيرو؟ واحد. عندنا كان واحده بركه زيرو معناتها يلزمنا ناخذ زيرو. شنو الاخر معاها؟ اي واحده. الاخرين كالكونك هكا ولا يلزم كعبه زيرو. يلزم الزيرو موجوده زيرو. الاخرين زيرو بار. دونك في الكالكول شو يطلع لنا؟ عندك زيرو بركه انت. وزوز الاخرين 2 parmi 6. اي كمان هكا بالنقص فاكتوريال 3 سور l'ordre اللي هو شنو؟ وما عندك 3 كعبات فاكتوريال 3 سور فاكتوريال 2. خاطر فاكتوريال 1 هي مش لازم. دونك والبقيه هذا كالكول افير مش قاعد نعمل في الكالكول. عندي فيه الكالكولاتريس. المهم انا الريزونمون صحيح. بس انا نخدم بالكونترير مثلا هي او موان زيرو مثلا نعمل اوكان زيرو ونطرحها من القدام. البرودوي تنجم تخدم بالكونترير تقول البرودوي نول كالعكس نتاع البرودوي نون نول. برودوي نون نول معناتها كلهم زيرو بار هكا ولا؟ وتولي تعمل التوتال الكل تنحي منه البرودوي نون نول اللي هما كلهم زيرو بار. صحيح كيف الكونترير. باهي نمشيو تويك الكا الثالثه الاخرانيه
tirage successif. Tirage. المرة هذه successif avec remise بالترجيع الرجعة. معناها فما il y a possibilité de ce qu'on appelle possibilité de répétition. لهنا تركزوا شوية لنا في التيراج successif. شنو الفرق ما بينه وبين الآخر؟ Que لهنا il s'agit de ce qu'on appelle les nombres d'applications. Il ne s'agit pas d'arrangement. Ce sont les applications. خاطر فما répétition de l'épreuve. فما حاجة on peut répéter la même chose. نفس الحكاية on peut répéter. Donc les cas possibles petit a. Les cas possibles. هذه فيها فورمول n à la puissance p. شكون puissance شكون نحطو؟ عندك تحطو 7 ولا 3 puissance. شكون يعرف؟ واحد يعرفه؟ 7 puissance 3 3 puissance 4. النمبر تاع الكل على في بويسونس قداش عندنا؟ صحيح. نورمالمون نحطو النومبر دو بول à la puissance نومبر دو تيراج. ديما هكا. لوطا نحطو نومبر دو بول اذا كان مش عارف قداش. والفوق هنا نومبر دو تيراج. قداش مش تعمل تيراج 3 4 5 قداش. فوالا معناها في الكالكول هنا نومبر دو بول احنا عندنا اون توتال 7. نومبر دو تيراج هو 3. دونك لي كا بوسيبل هذوما سو سون لي كا بوسيبل كل. هي لوجيك. لازم واحد يخمم. اذا كان انا باش ناخذ مثلا انت الليغ نتاعك فيها 7 هنا 7 بول. كيش تعمل تيراج بركه تيراج عندك 7 شوا. بويسك انت ترجعها الكعبه اللي تاخذها ترجعها. مش تعمل دوزيام تيراج باش يقعد عندك 7 شوا اخر. والتروازيام تيراج 7 شوا اخر. سي بور سلا 7 بويسونس 3 هو لي كا بوسيبل كل. هذاك علاش نقولوا احنا نومبر دو بول على بويسونس نومبر دو تيراج. باهي نمشي للبي. Question B. Déterminer le nombre de tirages de l'événement G, اللي هو avoir au moins une boule noire. Au moins une noire. باهي هذا دو بريفيرونس تخدموا بالكونترير. ديما حكايه الكونترير نستعملوا انا الاغلبيه في او موان او بلوس. يكون اسهل في الكالكول. كي ناخذ سكون ابيل جيبار لو كونترير تاع هذايا او موان اون نوار شو يولي الكونترير تاعها؟ aucune noire. aucune noire معناتها نوار باغ نوار باغ نوار باغ 3 كعبات ماهوش نوار. وقتها انت مش تعمل كاردينال دو جي ايتيغال لي كا بوسيبل الكل اللي هما 7 بويسونس 3 نحيو منهم هذوما كلهم نوار باغ حتى كعبه لا نوار معناتها كلهم روج. وحنا الروج قداش من كعبه؟ 3 بويسونس 3. فوالا هذا بعد بريز دو كالكول افير. هذا pour l'événement G. Événement H. Au plus une boule numéro 2. Au plus une boule numéro 2. Maintenant le maximum une boule qui porte le numéro 2. C'est-à-dire كيفاش يكون نوعية التيراج هذايا كيفاش يصير؟ معناها يا واحدة 2 يا كلهم مش 2. صحيت. واحدة 2 زوز نون 2 ou bien كلهم نون 2. فوالا. الكالكول مش يولي بالبويسونس هنا. واحدة 2 وانتم 2 عندكم قداش من كعبة؟ 1 2 3 2 هكا ولا؟ دونك ça donne nombre de boules اللي هو 3 à la puissance nombre de tirage 1 3 زوز كعبات نون 2. زوز كعبات نون 2 هما 4 نون 2 à la puissance 2 fois ما ننساوش هنا فما l'ordre. L'ordre intervient في الحكاية هذيا اللي هو الفاكتوريال 3 sur factoriel 2 plus 3 كعبات نون 2 معناها 4 على بيسونس. وهنا فماش اوردر خاطر هما كيف تبدلهم هنا يقعدوا ما بيدهم فاكتوريال ولا تعمل فاكتوريال 3 سير فاكتوريال 3 تجيك 1. دونك هذا بالنسبه لليفينمون اش. ليفينمون الاخراني هو اي لا سوم. اي يحكي على السوم دو نيميرو اون نول. سوم نول. كيفاش نلقاو سوم نول؟ سوم نول كيفاش؟ moins 2 somme مش برودوي راهي. كيفاش يطلع سوم نول؟ moins 2 2 0 moins 2 2 و 0 هاي تمشي. شو الاخر؟ 0 moins 1 1 moins 1 0 هاي يمشي.
0 0 0. صحيح. تريبل زيرو. تريبل زيرو هاي مازالش حاجة أخرى. ها 2 ماشي moins حاجة 1 أخرى. moins 1. 1 moins 1 2. 2 moins 1 moins 1. نجيبو زيرو زاد. مازالش كا أخرى. moins 2 1 1. Moins 2 1 1. Voilà, très bien. هاي تعوضوا لي ما عادش ما مازالش عارف. لا. ما عادش فما هذا هو ما عادش فما حطيناهم معاه. دونك تري بيان. هذوما تو يقعد الكالكول نتاعهم كيفاش بالنوم كل كعبه وحدها. الاولانيه مثلا موان 2 2 و0 ثلاثه مختلفين في الكالكول شنو نحطوا لو موان 2 قداش عندنا موان 2 احنا كعب برك دونك صافي 1 على بيسونس 1 فوا 2 قداش من كعب ثلاثه كعبات 2 معناها 3 بيسونس 1 فوا 0 كعبه برك 1 بيسونس 1 فوا لوردر. شنو هو لوردر نتاعهم هذوما موان 2 2 و 0 لوردر نتاعهم هو فاكتوريال 3 بلس 1 موان 1 و 0 الان قداش عندنا من كعبه احنا كعبه برك 1 على بيسونس 1 موان 1 واحده برك 1 على بيسونس 1 0 واحده برك 1 على بيسونس 1 فوا لوردر فاكتوريال 3 فاكتوريال 3 مازال بلس تريبل 0 الزيرو عندك كعبه بركه دونك والتيراج هو 3 1 على بيسونس 3 هذه ما فيهاش اوردر خاطر كيف كيف تبدلهم. باهي اللي بعدها 2 كعبه قداش من 2 4 3 دونك 3 على بيسونس 1 فوا زوز كعبات موان 1 وي موان 1 كعبه بركه صافي 1 على بيسونس 2 فوا لوردر فاكتوريال 3 سور فاكتوريال 2 فاكتوريال 2 مازالت الاخرانيه لو موان 2 واحده بركه 1 على بيسونس 1 زوز كعبات 2 على بيسونس 2 1 على بيسونس 2 فوا لوردر فاكتوريال 3 فاكتوريال فاكتوريال 2 هذا كل يجيب لنا الكالكول تاع الاي فهمت فوالا. هذا يا سيدي سو كي كونسيرن l'exercice de dénombrement. وان شاء الله فرصه اخرى نزيدوا نخدموا على اكثر على الحكايات هذوما وعلى ليتود ان شاء الله بحول الله دو فونكسيون. اللي عنده سؤال عنده حاجه مرحبا سينو يعطيكم الصحه اللي صبرتوا معايا وان شاء الله حصلت لنا المنفعه للناس الكل. مالا سيدي نجم نقولوا لي الذين وعلى خير. على خير. على خير سيدي. على خير.